الجريمة ديالنا اليوم واحد الجريمة عرفت فيها انا واحد العيد كبير، عرفتو كحل، عيد كبير كحل اللي دوزت في حياتي، العيد الكبير الوحيد اللي دوزت في حياتي كحل. وكرهت من تما تنكره الاعياد الكبيرة كاع، داك العيد الكبير تنكرهو من ذاك المرة، فيما تيجي العيد الكبير تجي ديك الذكرى الخايبة ديال داك العيد الكبير اللي دوزت. واحد العيد كبير عندنا في السلطة القضائية، وبحال نقولوا غدا عيد كبير. اليوم اجتمعنا بالرئيس ديالنا وقال لنا ودي chef d'APJ، قال لنا دابا غتشوفوا شكون اللي غيبدا permanence هاد يومين، غدا وبعد غدا، شكون اللي غيبقى فيه الديمومه. كما تعرفوا البوليس ما تعرفوا لا عيد ولا كذا، ديما الخدمة ديما، وال permanence راه خدمة، غادي ال permanence راه خدمة، وخدمه هي الواعره في الخدمة اكثر من هي العادية. وراك عارفين البوليس راه ديما حاضرين، راه ماشي بحال شي وظائف اخرى وشي مؤسسات اخرى، واخا فيك ال permanence سير لدارك اذا بغاوك يعيطوا عليك، اذا بغاوك يجيبوك لا تم راك خدام وكاين. قالوا سيدي هذا العيد كبير شكون اللي غيجلس نهار عيد كبير يخدم permanence، وغنديروا شكون اللي غادي يدير النهار الثاني. واتفقنا بانه الاولين غيديروا مثلا نهار العيد الكبير من 10 حتى 12، والاخرين بما ذبحوا غيجيو اخرين يقابلوا من 12 حتى 6 العشية، و6 العشية غيوليو وحدين غيقابلوا 6 العشية حتى 6 الصباح. اذا خص بزاف البوليس غيتقابلوا هذوك اليومين، 4 4 4 4 ديال البوليس بزاف. انا ولد هذه المدينة والخدمة كاينه في هذه المدينة، وبوليس مساكن بغا يعيدوا مع والديهم في مدينة اخرى، هذا بغا يعيد سيدي سليمان، هذا بغا يعيد في الرباط، هذا مولف تيعيد في سلا، هذا مولف تيعيد. وقعت ديك انا الشاف راه المهم مريضه تنعيد ما تيذبح عليها حد، الاخرى الشاف انا راه ما بقاتش ذاك العيد عيدت هنا وهذا، وتعرف كل واحد تيطل. وقع لنا نديروا العود، ما غنديروا العود، شكون اللي غادي يبقاو permanence غنديروا العود. وانا ناس صبعي قلت سيدي الرئيس الله يكثر خيرك، دابا انا ولد بلاد ولد هنا ولد هذا، عطيونا غير شي جوج يكونوا ولاد المدينة هنا، ولاد البلاد اللي غيعيدوا هنا. انا كضابط غادي نتكلف، انا نجلس في la permanence، عطونا الراديو الطوموبيل وانا هنا، ماشي ندي معايا الطوموبيل كاع نذبح في الدار، كان شي حاجة يعيطوا عليا وانا مع الديمو، كان شي حاجة يعيطوا عليا، وخلي الاخوان يمشيو يعيدوا. بقاو اخرين تيضربوا عليا التصفيقات، ضحيتي كذا حتى يومين ما كاين باس، سيروا تعيدوا. انا صحابني انا هاد العيد كيما العيد الاخرى غادي نبقاو جالسين، لا احتاجوا الشرطة القضائية تيعيطوا علينا شي جريمة ولا شي قتل، يا ربي شي قتل ولا شي سرقه ولا شي جريمة اللي تتهم الشرطة القضائية يعيطوا علينا. راه البوليس تعرفوا هذا الشيء هذا، تنمشيو حيت كل واحد عنده اختصاصه، لان تتكون فيهم الديمومه راهم متعرفين بحال الدائرة، ولكن الدائرة ماشي وحدهم تيكونوا تما، تيكون معاهم الناس ديال هذا القسم الاستعلامات، الشرطة القضائية، كلشي تيكون. ومن تطر شي جريمة اللي عنده شي اختصاص تيقوم به، بحال تتكون السرقات يمشيو للسلطة القضائية تيراقبوا ويديروا المعاينات ديالهم مع الناس ديال الدائرة، وراك عارف كل عنده اختصاص ديالو. على اين مشاو الاخوان سافروا الليلة العيد الكبير، غدا العيد الكبير، راه غدا العيد الكبير. شحال زوينة ديك العشية ديال العيد الكبير، ديك العشية غدا العيد الكبير الناس تيتجراو، شي هاز الفخر، شي هاز السدير، حواله وعباد الله، هذاك هو العيد. حيت العيد الكبير راه هي الايام اللي سابقاه، ديك 3 ايام و4 ايام ديال الحواله وجيب ودير، هذيك هي العيد. اما تيذبح الحوالي صافي راه عادية. مع 8 ديال العشية هما يعيطوا علينا، قال لك اودي واحد السيد راه غير دابا الدكريسه، ودوك الكريسه ضربوه قتلوه. الله امي الله الله الله. ايوا نتوما كمشاهدين والبوليس تيعرفوا اللي تيسمعوا ليا كمشاهدين مواطنين عاديين، غيجيكم هاد الخبر عادية. انت permanence تيقول لك راه طاحت واحد الروح، شنو غيدير البوليسي هنا؟ زعما البوليسي تيمشي تيقول مات الله يرحمه مسكين، هزوه هزوه، ما هي ما لونها. المعاينات وتشوف بحال من تما خبر وكيل الملك وكتب الوكيل الملك وعيط للرؤساء وعيط لكذا، تمار الكحله. مشينا عندك ذاك الميت، تلقى واحد الدري حدا واحد الفران عنده شي 24 عام ميت، والناس مجموعين عليه، وواحد امو طايحة حداه. سخفات وطيحه حداه واحد الحالة. شكون هي هذه؟ امو. هزوها مسكينه، هزوها وليدي. قلنا الناس اودي راه هذا هو الوليد اللي عندها، هو اللي عايش معاها. هاد الدري عنده 24 عام تيقرا، عفوا حسب المعلومات اللي خدينا تيقرا ودخل سوق راسو، ودري مزيان وعزيز على امو وعزيز عليها بحال جميع الابناء، وتيدير الرياضة في واحد la salle. وديك العشية ديال العيد غادي la salle، غدا العيد ولكن la salle قاد محلولة حداهم، مشى la salle بالسويك ديالو، راجع داز دا واحد الفران، كاين واحد التيره شوية خاوية قاطع، تلقاو ليه جوج ضربوه، خداو ليه portable، بغا يتشاد معاهم، ضربوه بموس، ضربوه الفخدو، الفخذ ومات. شوف تنقولها الناس اللي ما تعرفوش، الضربة ديال الفخذ راها قاتله بحال ديال القلب. الفخذ عندنا هو اكبر muscle اللي كاين عندنا، اكبر طرف ديال اللحم اللي في الانسان كاين في الفخذ. الفخذ هو اللي عندنا غليظ، وحيت الفخذ غليظ كاين واحد العرق تيجي من القلب تيدوز كبير، ولا تيدوز هو اللي تيعطي الدم للرجل وتعطي الدم للفخذ كبير، انه تيطلب شوية ديال الدم بزاف. انا مشيت طبيب وكنا شي عارفينه، حنايا عارفينه. هاد العرق هذا تقطع تيهرب على بعضياته. دابا العرق ديالها الا جات فيه الضربة تيكحز تيهرب، صافي دير خصنا بغاو يجمعوه، تيديروا عملية الفخذ كامل باش يشدوا من هنا ويجمعوه، تيطلب الوقت. ولكن الا دار hémorragie لداخل وتعطل لواحد ما داوش السبيطار تيموت بحال ديال القلب. الضربات ديال الفخذ، ضربات الفخذ خطيرة، ضربات الفخذ تقتل. وعشت انا مواقع اخرى، عشت حادثات اخرى اللي الفخذ قتل، ضرب بجنويه في الفخذ مات، الله يحفظ. هذاك الدري ضربوه بقى تما تعرف مجبد في الارض، الدم عنده في فخذو، الناس جالسين، الناس ما تعرفوش. حنا باقي عندنا واحد الثقافة ديال بلاتي تجي l'ambulance، واخا تيكون السيد في خطر تجي l'ambulance، بعض المرات l'ambulance داك ما تجيش في الوقت، وداك التعطال هو تيسبب في الموت ديال الشخص. واحد النهار ردوا بالنا من هذه القضية هذه. ونقول لكم مثلا غير في l'AVS ديك العرق اللي تقطع في الراس تتسمى AVS، accident vaisseau cérébral، AVS تتسمى. الراجل تقطع العرق في الراس، الا دوز 3 السوايع وما تعتقش مشى. وباش نعرفوا حنا واحد تقطع عليه العرق في الراس، تيقول راه تقطع عليه العرق في الراس، اولا تيديرها ونسالو تيخرج هنا وتيولي يهضر واحد الهضرة ما تنفهموهاش، تيقول لا لا ما تبقاش يهضر. من تشوف واحد طاح ونسالو هبط لواحد الجهة، نسالو خرج وبقى تيقول شي هضره، عرفوا عنده عرق في الراس، خصو يطير قبل ما تدوز 3 السوايع، يهزوه يطير يدخل لبيت العمليات. تنقول بعض الناس يبقاو شادين ومالو مسكين ما مسكين ما قعدوا، هادو بعض العلامات ديال الخطر. او الفخذ الله يستر من تيتضرب، خصو ديك الساعة تفخدو، شتي الدم شتي الفخذ تيزرق، ديك الساعة يهزو شي واحد خطفوه، مابقاش نتسناو حنا تسنى ما تسنى، يهزو الواحد بسيارته ولا بشي حاجة يديه. هادو كاين بعض les accidents اللي فيهم خطر، تنشوفوا الانسان التنفس وقف ليه وداك الشيء، عتقوه باش ما كان. ماشي واحد يبقى يقول لك واحد الدم تهبط ليه من ودني، واحد تيقول لك بغينا نديه، ولكن غيجي غيقول لك وشكون اللي قال لك ديه؟ يا ودي عتقلك انت عتق ولا سكتنا. الواحد اللي عنده السيارة وعنده شي حاجة، مشى واحد تيهبط ليه الدم من ودنيه او وقعت ليه AVS او شي حاجة خطيرة، باش ما كنخطفوا داك السيد وديك الساعة يفرج الله. على اي انا ما تنقولش الناس باش يخالفوا القانون، غير باش يعرفوا بعض الظواهر اللي تنهضر عليها بحال هاد الحادثات هذه. وهادشي الدري مات مو حداه، في كان دري في الرياضة، شنو هذا؟ حسب لا يمكن نضربوا على ال portable، لا راه عنده portable في جيبو، جات اختو تيهز مع ال portable قلبو في ال sac، هذا ما بقاش portable، بقاش portable صافي داو ليه portable ومات داكشي قتلوه. جينا درنا المعاينة تما، هزينا الدري ديال la morgue، بقيت تنقول مصيبة دابا هاد الام، شوف كي طاحت على ولدها، واللي عنده خواتاتو مسكين، عنده شي خوه، ولكن اللي قريب ليها اللي تتبغيه كما تقول الناس عقلها هو داك الدري هذاك عقلها. وقلت هذا عيد، هذا غدا ان شاء الله شوف ناس تيسناو العيد الكبير، غدا ان شاء الله غيذبحوا الحولي، يولي قبل العيد الكبير مذبوح على ولدها في الليلة العيد الكبير. قال لي ما هي اكبر مصيبة يا رسول الله؟ قال لي ان يموت لك ابنك من اكبر المصائب، هي الواحد يموت ليه ولده، اكبر المصائب. تهضروا على الدراري اللي مرضيين وتقطعوا والديهم وتيبغيو والديهم تيبغيو والديهم، تهضروا شي على داك اللي با تيقول لي سي الله يعطيك شي مصيبة ولا تعطيه الله يحفظ. اكبر مصيبة هي الواحد يموت ليه ولده. وديك السيدة شفت هذيك الليلة عندها مصيبتين، ولده في العيد الكبير. انا اش عندي جوج اخوان معايا ذاك النهار، مشينا دينا la morgue، التماره بدات سير la morgue، درت تقرير، صيفط الوكيل الملك، خبر الرئيس، خبر كذا خبر كذا، رجع للبلاصه تما، قلب في ديك البلاصة شكون اللي كان شكون اللي كان، داز ما داز، هادي ما هادي، دور ما دور، هذا ما هذا. الليل كله حنا تنضربوا تما، صنتنا المو، مشينا la salle، شكون اللي كان معاه في la salle، واش تابعوا في la salle، ضربناه حتى شي جوج الليل، عيينا. انا اش غدير زعما؟ غادي دير الراجل، غادي دير المستوجب الاموات وغتقول وغدي في رجل الله. حنا ما كايناش هذه في البوليس، تطيح الروح من تما تيديماريو، من تما تيديماريو. عندك صحابه خليه حتى الصباح وفي رجل الله ولا حتى الصباح ونشوفوا والو. راه فين تعيط، فين وصلتي، اش درتي، شنو درتو دابا، فين وقفتوا، فين هذا فين هذا، ما كاينش حتى الصباح. الصباح ان شاء الله فقنا جينا، كان العيد كبير، نضنا مع الصباح لانه باش غتمشي تدخل la PJ، باش غدا ان شاء الله غتدخل la PJ وغتبدا في البحث. عندك ما دير، ما عندك ما دير، والناس مشات تعيد. بدا المعلم تيقول لي واش نعيط للاخوان؟ تنقول له ودي هاد الساعة اش غتعيط للاخوان؟ ونضربهم حنا وسط العيد كبير. رجع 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 رجع، تا توقع هادي شحال برا وقعات في العيد، في الاعياد حتى شي واحد تيقول لهم غنعيد مع الدار، تيقول لي رجع. انا بزاف خليني نكمل له حتى غنقولها لك. جا عندي هو مسكين، مع انه شاف مشى يعيط في الرباط ومرخص، ورجع قال لي هذا عيد مبارك مسعود هذاك. قلت له انت تشوف انا شنو وقع لي في ذاك الصباح ديال العيد الكبير، غادي نعاودها لكم. ذبحوا في السطح، انا ما كنتش جابوا اللي يذبح، انا ما تنذبحش. ذبحت واحد النهار، جيت بعد من الخدمة حتى الجوج، لقيتهم باقي بحال ديال الحولي، قال لك لا ما جاش وانا نذبحوا. هذيك الذبحة ذبحت ونفختو وسلختو واحد السلك كي درت ليه خربقتو كاع داك الحولي، وليت تنقول للمراة حنا اش غنديروا بالبطانه كاع، حنا اش غنديروا بالبطانه. ورجعت لذاك، ومن وصلت لذاك الكرش عيطت لواحد السيد حدانا، قال لي واش تفتح الكرش، جبد داك الشمع جبد صافي. من تما ما عاود ذبحت طرش. وداك الصباح ذبحوا في السطح، وجات واحد السيدة تتعاون تما المراة مرة مسكينه، وسدوا داك حاشاكم القادوس اللي مهبط هذا، وتفرق على القادوس وسط الدار، وخرج الدم وداك الشيء خرج وسط الدار، كان عمر القادوس بالماء وهبط وخرج ليا وسط الدار، وقاس شي زريبيات وشي تخربين كان عمرو، وعيطت لي قالت لي اجي القادوس تهرس، ورجعت من ال commissariat تنجري، وفي غتلقى الخدام اللي غادي يصوب في العيد الكبير، صباح العيد الكبير، غير شي ولاد الدرب مساكن ناضوا خرجوا دوك الزربي طلعوا من السطح وحلوا داك القادوس حيدوه، ودرنا واحد القادوس غير بداك ديال goutte à goutte، دوك القواس ديال البلاستيك درناه باش سدينا به، خرجنا داك الشيء الزنقة. واحد حريره في ذاك الصباح، حريره في ذاك الصباح ديال العيد، استغفر الله العظيم، الله ينعل بو عيد ولا بغيت تنسى ليا. وبدينا خدامين في ذاك الصباح، بدينا خدامين حتى 4 د العشية، 4 د العشية وانا خدام تنكتبوا وتنجريو وترجعوا لديك الحومه، رجعوا هذا تنسولوا، وما يعيطوا لي قاعة المواصلات. قال لي السي خراز، نعم اخويا الله يرحم باك طلع لولاد وجيه، راه واحد خينا قتل واحد خينا بولاد وجيه. اويلي. قال لي ايه كيفاش قتلوا واحد خينا؟ قال لك راه قتلوا بولاد وجيه. مشينا تما، مشاو البوليس ديال الدائرة اللي كانوا تما مساكن permanence، مشينا هادي مشينا تما، والعيده صاحبي ومع الربعه، لقينا واحد خينا مجبد، قاتلوا واحد خينا، جاب الله قال لك اللي قتلوا واحد خينا راه كان عنده معاه شي تخربيق، وتزيدوا في الصباح هو وياه على شي فلوس، ولا ضربوه ولا ساكن في كذا وكذا. مشينا تبعنا ديك خينا تما، دور ما دور، شديناه جبناه. هذاك جاب الله قلنا ندي هذا السيد هذا اللي قتل هاد بوسا كذا، عطينا المصائر الاخرى لان ما فيهاش بحث، حنا الشرطة القضائية تشدو القضية فيها بحث، هذاك ما كاينش بحث حتى تبوس تاخذوا الدائرة، خدموا الدائرة. تنعيط للمعلم حشمان، وانا صرا طاحت واحد الروح فين عاوتاني وصاحبي راه permanence، تنقول لك ديك النهار صاحبي خلينا نعزلوا الناس يخدموا، تتقول لي تحمل مسؤوليتي وتحمل مسؤوليتك دابا كذا كذا، انا غادي نرجع، انا بلا ما ترجع. مشى الرباط ورجع عاوتاني، طاح الباع ورجع ولا خدام معايا، ما عنده ما يدير. عيط شي دري قراب، اجي فلان اجي فلان عاوني، اجي فلان عاوني، جينا نرسم. حنا خدامين النهار الثاني العيد الكبير، النهار الاول، النهار الثاني في الليلة ديال العيد الكبير طاحت الروح. في الصباح ديال العيد الكبير طاحت الروح في ذاك الحي ديال ولاد وجيه، خرجت الطريفة شد داك اللي قتل. النهار الثاني في الصباح واحد طخينه جاب واحد التقرير، قال لك اودي ديال الديمومه، واحد الديمو ما عندنا واحد الكوميساريه. قال لك اودي رجع عندنا واحد خينا البارح الدكريسه حدا الجامع، ليلة العيد الكبير الدكريسه حدا الجامع. تصنتوا مزيان باش ما تتلفوش. الليلة ديال العيد الكبير الدكريسه واحد خينا حدا داك الجامع، معاهاش قال لك ميقات 8 8 ونص، هي قال لك راه مضروب راه في السبيطار. وما قلتش شنو هذا الشيء هذا، قال لك هي راه مضروب مشى للسبيطار. حنا فاش كنا ملاهيين مع ذاك الميت راه في ديك اللحظة في ذاك قبل وحدين كريسه وواحد في ديك البلاصة فين كريسه الدري اللي مات، كريسه وضربوا ال portable، ضربوه بموس ودخلنا هزات، ماشي هزات l'ambulance، مشى بديك الضربة ديالو مشى لل commissaire la permanence، هذيك ال commissaire ساده، قالوا لنا سير بعدا للسبيطار، مشى للسبيطار شدوه، بقى في السبيطار شدوه. عائلته حتى نهار ثاني عيد جاو مع الصباح قال لهم راه ولدنا كان نضربوا كريسه وحدين، مشينا عنده قلنا الله المشكلة تحلات. هادو اللي قتلوا هذا راه هما اللي كريساو هذا في نفس المكان. مشينا عنده قال لك اخويا تنعرف واحد فيهم، تعرفوا؟ عطانا سميتو، عطانا كنيتو، هذا خينا معروف عندنا حنايا. بقينا تنقلبوا عليه تنطيروا عليه من هنا لهنا، فين مشى كذا حتى شديناه. قال على واحد صاحبو، مشينا جبنا صاحبو وخدامين في ذاك النهار، جبنا صاحبو قلنا الله تهنينا، ديناهم للسبيطار بجوج، هزناهم واحد القنطرة، عرضنا لذاك هنا اللي مضروب، قلنا لهم هادو داو لي ال portable، ديناهم la PJ، فينهم ال portable غنجيبو لكم، مشاو جابوا ال portable، ها هو ال portable، والسيد ضربتوه مات. قال لك لا حنا ضربنا غير هذا، لا اللي قبل من هذا، قال لك حنا ما ضربناش اللي قبل من هذا. بقينا عندهم واحد جوج بورطابلات اخرين، هادو منين جبتوهم؟ لا هادو كريسينا واحد بقينا قبل، فين كريسيتوه؟ حدا السينما اطلس، فوقاش هادي؟ قبل العيد، وباقيين ما بعناهم جوج بورطابلات، وهادي ديال واحد البنت. مشينا تنقلبوا، لقينا ديك البنت مديكلاريه، الاول ما مديكلاريش، باش هنا تنقولوا بعض الناس بعض المواطنين تتوقع لهم شي حاجة تيقول لك اش داو انت داو، خلينا نضربهم، داو غا portable، وهذاك portable ما داير تاع 100 درهم غيربحوا به وخيتي به، لا لا، ورد لك انت portable اخر portable اخر portable اخر. جينا كنا نبقى نقولوا الله يعاونوا الله يهنيه اش قدا بها كذا كذا، راه تنشجعوا في الجريمة. سرقتي وقال لك شي حاجة تكريسيتي، سير عند البوليس قيد. تكريسيتي واحد موس عقل عليه، عقل على وجهه، عقل على حوايجه، عقل اللبس ديالو، عقل عليه، باش مشيتي عند البوليس تقول طويل وعنده قميجه وتيلبس هذه وتيلبس هذه. راه قلت لكم واحد الحلقة لقينا واحد خينا شديناه غير اديداس مكتوبة ليه هنايا، وصلنا واحد قطر الروح. الواحد من تكريسه ما يبقاش يترعد، واخا كريسه داك portable عقل عليه، شوف كي داير، شوف وجهه شي خالع عنده شي cicatrice، هذوك المعلومات تنفعوا البوليس باش يلقيو الجاني، ماشي انت مشيتي غير اش غداو فيه والله يعاون، واش غداو لي 100 درهم حتى هي مشي قيد عليها، قيد اسيدي. هذاك المجرم داك انت غيدي 7 اخرين ودا قبل منك 20 اخرين. علاش قلت لك كلمة ديكلارات؟ واحد مشي بقينا تنقلبوا ما ديكلاراش واحد خينا كاع ما عرفناش هذاك، قال لك داو لواحد خينا. من جبنا هذوك هذوك البورطابلات، جبنا العائلة ديال دوك اللي مات، قال لك لا هادو ماشي ديال ولدنا، بجوج ماشي ديال ولدنا. كيفاش ماشي ديال ولدكم؟ فوقاش جلستو هذا اللي مضروب مع 8 فين؟ حدا الجامع. كيف حدا الجامع؟ حدا الجامع فين مات الدري؟ قال لك حنا ما عرفنا الدري واش مات ولا لا. هما الاول فاش شديناهم وقلنا لهم جلستو واحد خينا واعترفوا لينا، قلنا اللي مات حتى هو تجلسه تما، حتى هو تقتل تما. في الاخر تبين هما جلسه وغاداك اللي ضربوه مشى للسبيطار ونعس في السبيطار وعندهم portable ديالو، عارفين بهذا الشيء هذا. حنا بغينا نخرجوا منهم داك الميت حتى هو بغينا نخرجوا. اش قلنا حنا؟ قلنا هادو مع 7 والاخر مات، بغا يعترفوا لينا بهذا اللي غير مضروب باش يميكوا على داك اللي مات. اذا هادو كريساو هذا اللي مجروح مشى للسبيطار مضروب، وبقاو سامرين تما يدوز شي واحد، وداز الدري اللي غادي la salle وقتلوه. ولا شوف اش وقع في ديك البلاصة منحوسه. هادو خياتنا من كريساو ديك خينا ومشى في حالاته وتضرب، وهما هربوا داو ليه portable، قال خينا تما مضروب، تجمعوا ليه الناس. من بين الناس اللي تجمعوا ليه واش يشوفوا فيه هاد الدري اللي مات الله يرحمه، حتى هو كان واقف تما تيشوف. تفرقوا الناس، هذاك بقى تيهضر مع واحد الدري ولد الدرب، لقينا ذاك الدري قال لك راه كان تيهضر معايا، مشيت في حالتي خلت وقف تما، بقى تيهضر مع واحد ذاك الدري مول الدرب، عيط ليه باه قال لي اجي، مشى هو يلاه بغى يتحرك، جاو جوج وقفوا عليه كريساو جوج، جاو ديك الجقله تفركسات، داك الدري باقي تما ما بقى والو، وحدين جاو كلاو جبوا عليه موس تما وكلاو. تزيد معاهم هذا ما هذا، بغى يدابز معاهم، خداو ليه portable، بغى يضرب طاف ضربوه رجليه، خلاوه تما وزاد مات. وحدين اخرين، جوج اخرين داروا نفس العملية في ديك البلاصة بجوج، وخلطونا وتخربقنا حنايا، تخربقنا. خصنا نقلبوا على هاد جوج اخرين، جوج اخرين اللي كريساو في نفس البلاصة. وانا ذاك المرة بغيت نشرح غير النائب وكيل العام، بغيت نشرح ليه هاد l'affaire هادي، تنقول ليه العماس وحدين كريساو واحد، وذاك الواحد مشى للسبيطار، وهذاك اللي السبيطار هذا، وفي نفس الوقت بعد 8 كريساو واحد اخر. واش هادو؟ تنقول لا، وحدين اخرين. كيفاش وحدين اخرين؟ وحدين اخرين كريساو اللي مات. وقلت لي في ديك البلاصة، وهي في ديك البلاصة، وبغيت نشرح ليه، قال لي اش غدير؟ اجي عندي، اجي عندي، الله يرحم والديك. مشيت عنده لدارو، قدام الباب ديالو، خرج عندي قال لي عاود لي، حيت هو les permanences، عاود لي، كان عاود كنصاوب شي ما تدوخش، لان القضية تدوخ. جوج كريساو واحد في واحد البلاصة مشى للسبيطار، من بعد منه في نفس الوقت في الساعة في نفس البلاصة وحدين كريساو واحد اخر قتلوه تما. حنا بغينا نحسبوا الاولين على الثاني، ما تحسبش معاهم. اتلفناها. وهذاك راه قال لنا شكون اللي كريساه؟ قال لك اودي راه كريساه واحد جوج وعرف واحد فيهم، ولكن الميت ما قال لنا والو. الميت مش غيقول لك الميت، قلت انا راه كذا كذا، الميت ميت. هذاك السيد بقى تيتفرج ديك الفضيحة الاولى، الدراري مشاو الناس خواه، وهو مسكين بقى تما، يعني موراه تيستنى شي دري ولا وقف تما، ولا الا بغى يتحرك، اخرين كلاوه دو حدا الفران وقفوه. حيت بعد ما تلقى واحد مكريسي، واحد شاد دينو كابوس، ودوز من حداهم وانت صحاب شي دراري كيضحكوا، هما مكريسينو، داو ليه portable، بغى يزيد معاهم ما يضربوه، قتلوه ضربوه في فخدو. كان بغى يهز شي واحد من رجلو يمكن على الله، ولكن انا نجيكم من الموضوع. قتلوه وحنا وبدينا غاديين ديك الحومه جايين، شكون الاخر تيكريسي ما تيكريسي، خيدنا تشدهم، شكون تعرفوا تيكريسي، ولا فلان تيكريسي، شكون تيكريسي، واحد سميتو فلان تا هو تيقول ما التوقيفه، فلان راه تيوقف تا هو بنادم، ديك الهضرة ديال السوق، راه فلان تيوقف بنادم، راه فلان تا هو تيوقف. اللي سمعناه تنجيبو، تتكريسي انت فين كريسيتي، تلقى اخر فين كريسا، فين كريسا معايا، فين ولاو عندنا شي اربعة تما ديال les agresseurs، وحنا ليل ونهار وحنا تنطيروا. وفينا هو العيد كبير، فينا هو بولفاف، فينا هو داك التخرميز، حنا واحد المجموعة ولينا حاصلين كاملين في ديك القضية هذيك، جريه ما تجري، تنزربوا باش نلقاو اللي يقتل الدري، لان ديك الدري ماشي غتبقى في الحومه، غير تندوزو من تما الحومه، جيبوا لي حقه هكذا ديروا لنا عيد كحل، عيد كحل علينا، وهذاك الدري مات على والديه، ولا الدرب ديال الحي ديالو مساكن تيبغيو وعرفوا مزيان، والدري د la salle تجمعوا تما، جاو مجموعين تما تيجيو تيتجراو عندنا، نعاونوكم غير ورونا الشاف، وريونا ما وريونا. هذا تدور في ديك الحومه وتنقلب وتنسقط، ويجيني واحد الخبر، الله سبحانه وتعالى جاتني واحد الخبر، قال لك اودي ديك خت اللي مات جا عندها واحد وقال لي راه دوك اللي كريساو خوك انا عرفتهم جوج، مشيت عندهم كلهم حشومه عليكم. فين هو ال portable السيد؟ قال لها هو يعطينا ال portable، قال لها هاك ال portable ديال دارهم. كيفاش هادشي؟ مشيت عند خوك قلت له عطاك شي واحد portable ديال خوك؟ قال لك ايه. شكون عطاك ال portable ديال خوك؟ من كريسه. عطى لي واحد خاينه. شكون هاد خاينه؟ قال لك فلان. مشيت نقلبوا لي لقيناه، جبناه. اجي اخويا شكون عطاك هاد ال portable هذا؟ فين جاك هاد ال portable؟ قال لك انا عرفت دوك اللي كريساو الشريف اللي كريساو الدري اللي توفى، عرفتهم، مشيت نقل عليهم انا، قلت لهم حشومه عليكم اصحابي، portable ديال مولا والسيد راه يموت وكذا ولا مات ولا هذا وما عرفناش وقع عليه مسكين كذا، عطيوه portable، عطوني ديتو العائد. وغتورينا هاد الجوج شكون هما اللي انا ما تعرفهمش مزيان، تنشوفهم مرة مرة وكذا وكذا، والله ما تفارقوا معاك بالله تيقسم ولزم. حنا نديو l'APJ، انا اليوم واخا تموت والله تجبد لنا يعطوك portable. ها شنو واقع؟ هذاك اللي جاب portable هذاك هو واحد صاحبو مع واحد خينا هو الثالث، هما تيكريسيو وكانوا شافوا داك خينا فاش تضربوا مشى، كانوا تما وبقاو واقفين تما. واحد خينا فيهم واحد القرعة ديال الشراب خدامين تيكبوا واقفين، هو يبان لهم داك الدري تيهضر portable، هو يقول لهم واحد فيهم انا نجيب لكم داك ال portable، حيت هما قلت تيكريسيو تا هما، نجيب لكم داك ال portable، وعارفين شكون اللي كريس هذاك الخينا اللي كان تما، عرفوا شكون، ولاد groupe واحد ديال الصفيح تما، واحد مساخيط تما، عارفين. ومشاو كريسيو داك خينا. هاد خينا اش دار؟ لما سمع السيد مات بقى عنده ال portable، بغى يسلك راسو، اش قال؟ قال اللهم دير portable لعائلته ونبرد راسي، نقول لهم انا جبت من عند واحد خينا، طاحت عليه فكرة زوينة لينا، ولكن هو تيبقى غبي غبي، ديك الافكار طاحوا عليه ديال الغباء. غندير ال portable نعطيه لعائلته ونبقى انا كحز اللور. شكون اللي حصل هاد خينا وتشد في ذاك العيد وسبابو في ذاك العيد؟ شكون اللي جعل هاد السيد يهز ال portable؟ ويدي خط الميت ويقول لي هذه راه ديال خوك، انا راه خيطتها عرفتهم اللي كريساو باش خديتهم من عندهم كذا كذا. الله الله اللي دخل تما، حسيت انا بقدره الله، ماشي بالبحث ديالي ومشيت انا وطلعت ال portable. الله الله هو اللي قال لي ارجع لديك الحومه مرة وجوج وثلاثة، والله هو اللي دفع داك خينا يجز ال portable ويديه. ربما ربي سبحانه وتعالى بقى فيه داك الشاب، داك الدري الصغير، وبقى فيه ودفع داك خينا قال لي سير ودا البنت اختو، قال لها portable، وجا واحد الطرف لينا وجبد صحابو دوك الجوج وجبناهم جوج، هاجموا الدري. شافوا ال portable هاجموه، كانوا تيسكروا، وديك الشقة كانت اللي تضرب الاول مشى l'hôpital حيد من تما، وما رجعوا لواحد القنت تما خاوي تيسكروا، وشافوا داك الدري واقف مع هذاك، داك الدري اللي مات الله يرحمه واقف مع صاحبو مشى وبقى يهضر portable، عنده portable كبير تيهضر به، شاف portable طلعوا قال لي واحد نجيكم portable. مشاو جوج، واحد بقى تيشرب والاخر مشاو كلاو الدري، جبدوا عليه موس، portable بقى تيقلبوا لي ال sac، الدري دار شي حركة او بغى يدافع راسو، طف ضربوه موس، من طاح الزوز هادو في حالتهم كانوا غيفلتوا، كنظن كانوا غيفلتوا، الله اعلم كانوا غيفلتوا. كل ما ديك الحركة كانت مصيبة، كنا غنطيحوا في مصيبة. وتشد هذوك الجوج اللي ضربوا الراجل اللي مشى للسبيطار، وتشدوا دوك الثلاثة اللي هجموا على هاد الخيله، وتشدوا جوج recherchés من دوك اللي قالوا لنا، قال لنا الاولين دوك الجوج، قال لك فلان وفلان تيكريسيو، تشدوا تا هما بجوج. واحد الوقت شنو نقول لكم، بقى عندنا في la PJ كلهم كلشي تيقول انا قتلت، الاخر تيقول انا قتلت انا قتلت انا قتلت. ان الصراحة نقولها لكم، زيرنا يماهم واحد الزيره ما نقولش لكم، كلهم ما بقيناش تنرحموا، ما كانش الرحمة، تهضر ما تهضرش، جوج كلمات. وراك تعرف ديك الايام كيفاش كانت الصرامه، كيفاش كان الحكام، وكيفاش كان اللي تيبغي يضحك على البوش تيدخل ضربوه، وزيرناهم حتى ولا كلشي تيقول لك وانا راه كنت معاهم انا قتلت، واخا ما بقاش يقول لك انا قتلت، صافي شافت انا قتلت انا قتلت. وعزلنا دوك الثلاثة اللي قتلوا هذا، وعزلنا دوك الجوج اللي ضربوا هذا، وعزلنا دوك اللي كانوا recherchés. جنايات ضربنا فيها شي حتى نهار الثالث العيد، خدمنا النهار الاول العيد والنهار الثاني عيد والنهار الثالث العيد، عاد شدينا هاد الحين، عاد بينا تنكتبوا المساطير وديك التخربيقات وهذا، طلبنا تندير وطلبنا كذا. عيد كحل، وليت انا تنخطف شي خطفه تندخل للدار، مرات تقول لي كل دوق شوية من هذه، دوق شوية من هذه، انا جاي خليت شوية من هذه، خليت شوية من هذه. كنا تنديو معنا كاسكروط غادي بين ال commissariat، جايين بين ال commissariat، مشيت عيط فين وصلتو، دخلوا الدراري مساكن من داك ال congé، لقاونا في واحد الحالة كلشي بقى تيعتذر. شوف البساله وشوف القباحه ديال الشباب اللي ما مربيش، الدراري اللي ما مربيش. شوف هاد les agresseurs، هاز معاه موس، الدنيا هاني عنده موس، خدا ال portable وضرب السيد، اخرين خدا ال portable وضربوا السيد. ماشي مثلا يهدوه تيعطيهم يقول له سير بحالك، لا تيضربوه. وهادو تيكريسيو سميتهم التوقيفه، تيوقفوا. ونقول لك الفرق ما بين l'agression القديمة اللي كنا نعرفوا و l'agression الجديدة اللي ولاو تيديروا. في l'agression كان تيجلسوا بكري تيجبد عليه الموس تيحط تيقول له سير بحالك. دابا لا، ولاو البراهش تياخذ تيضرب الاخر مسكين باش يتلهى بالصحة ديالو ولا بشي حاجة، تيوكل لاهية وانا لاهية، دار ليها تياخذ وتيضربو باش الاخر يبقى مع يدو ولا مع ملاهي مع كذا. شوف فين وصل هاد الشيء بهاد الشباب الطائش، هاد الشباب العوج اللي تيجريسيو. وانا تنقولها وتنعاود نقولها وتنقولها، بالنسبة للقضاء l'agression خصها تكون جناية كما بغات تكون فيها جرح ولا ما فيهاش جرح، l'agression تكون جناية. جبد واحد على موس خصها تكون جناية. الحمد لله اليوم في القضاء في المحاكم ولا اللي دا portable سرق portable 4 سنين 5 سنين، ما بقاش ديك سرق portable عطاو شهر عطاو شهرين، لا الحمد لله تدي portable 4 سنين. portable تيدير 100 درهم تيسرق ويتشد تيمشي 4 سنين على portable. باش دابا les portables بقاوش يزعموا عليهم تيديهم. وتنقول للناس هاد les portables اللي هما اللي كانت فيهم l'agression بزاف وباقي تيكريسيو شي وحدين على غرضهم ال portable، لانه واحد الفلوس باينة هزوا الواحد في يدو ولا بنت هزها في يدو داكشي. الواحد بغى يشري واحد ال portable ما يشريش من عند شي واحد غير هكاك، يشري من عند شي واحد حط طابله حط فيها البورطابلات، شري portable بطريقة قانونية عند حانوت قانوني يعطيك وريقات ويعطيك هذا وهذا. حيت داك l'agresseur تيبيع ال portable، داك تيبيع ال portable ولا نيتو شراه من عنده من تيزيرو تيقول بعتو لفلان، تيمشيو يجيبوه. شراء مسروق، شراء مسروق معاقب عليه. اما يقول شنو؟ لا انا جا لقيته في الجوطيه قال لي واش شريت ال portable؟ قلت له واخا خويا، وقال لي راه عندي ال carnet. قلت له واخا ما عندنا ما نديرو بها، شراء مسروق شراء مسروق. صافي شريت المسروق، عاود راسك شريتي من حانوت محطوط قانوني بهذا كاينش اللعب. كما قلنا اللي بغى يشري portable يمشي يشري من شي حانوت وياخذ عليه واحد ال reçu بانه شرا من الحانوت باش ما يدخلش في شراء المسروق. هما اللي الحوانت اللي بغى يشري البورطابلات وباش يبيعهم يشريهم من des magasins ويبيعهم، ويرد بالو الا شي واحد بغى يبيع ال portable ولا بغى يبدل يكون عنده من الحانوت، يكون عنده registre بحال هذا registre ب stylo. بعث لك portable، راه شوف الرقم ديالو دا وقدا، سميتك اخويا كذا كذا كذا. اما شي واحد بغى جات عنده شي واحد بغى يبيع ليه portable خصو يدير بحساب الا جاو البوليس قالوا له هذا باع عليك، يا سيدي ها هي la carte ديالو، ها هي، ها هو photocopie de la carte، ها هي سميتو سيدي اللي عطاني. هذيك الساعة قدام المحكمة تبرر نفسك، ما تقولش لي انا اش غدير انا تنبيع ونشري، شحال قدك تحضي، الهضرة زيدها في راسك، شحال قدك تحضي تشري ال recel تشري المسروق، ما كاينش، ما يرحموكش تشري المسروق. بحال هذه دابا هذاك portable كون طاح واللي شراه طاح حتى هو غادي يمشي للجنايات معاه، بقيت واحد دقيقة التحقيق تيوليو جهنه. وثانيا حاجة اخرى نقولها، الواحد موالي البورطابلات يردوا بالهم، تتجي بنت تتبيع portable، دابا راه الشفار صيفطها وهي تجي، السلام عليكم بخير خويا بغيت نبدل هاد ال portable تشري من عندي، بغيت ناخذ شي واحد سامسونج كبير كذا طاطا اري لهنا، تيشري من عندها ورا الشفار طالع. شكون اللي بعتك هاد ال portable؟ بنت سميتها والله الشاف ما عرفت فين ساكن، واه ما عرفت، وهاد ال portable طاحت فيه روح، ولا بغيت تبيع portable نعطيك فلوس، لا 50 فرانك 60 فرانك 100 فرانك نعطيك فلوس، صوري لي la carte الله يرضي عليك جيبيها ليا، صوري la carte. حنا قلت لواحد خديتي ال portable قال لك وانا ما بغيتش انا غير من عند الاخر، واللي حصل فيكم شرا وطاح في قضية بحال هذه غادي يمشي للحبس. انا واحد المرة مشيت عند واحد portable تيبيع بورطابلات في واحد الجناية بانه هو اللي شرا ال portable، ما مشيت خديت غير portable واحد، تنقول لي هذا فين وراقيه ما عنديش، دخلوا هذا فين وراقيه دوزوا لهاد الجهة، هذا فين وراقيه دوزوا لهاد الجهة. قدمته بواحد المجموعة ديال البورطابلات مشاو للمحكمة، ما عنده لا اوراق ديالهم، ما عنده حتى شي حاجة، من شراهم ما عنده والو، لا فاكتورات لا والو. انا بالنسبة لي كلشي مصروف، كلشي مسروق، تدبر راسك مع المحكمة. لا شديتيهم بالله عاد. انتم شفتوا على portable واحد طيح روح. وتنقول عاوتاني هاد الشباب العوج هادو اللي تيكريسيو بحال هكا، شحال عندك تكريسي؟ لان راه كريسيهم بليه. كريسيتي اليوم واحد ديتي portable بعتيه 200 درهم، مشيتي تجي تشرب، شربتيه، تنوض عاوتاني كريسي واحد، مشيتي portable، مشيتي راه قدك، طيح. ما طحتي في هذه طيح في هذه. والله ينجينا من هذا النوع ديال البشر وينجيكم وينجي وليداتكم وينجي وليداتنا. والسلام عليكم ورحمة الله. القضية اللي عندي اليوم واحد القضية شوية فيها يطرحوا فيها بزاف الاسئلة، وقضية عجيبة، وقضية عندها علاقة بالجن او بالشيطان. بالجن او بالشيطان. انا ما تعرفش شكون اللي تيديروا لنا المصائب حنا البشر، واش الجن ولا الشياطين؟ كاين الشياطين تنظن، حيت كاين شياطين الانس حسب ما تيقولوا، شياطين الجن هما تيديروا لنا المشاكل، شياطين الجن. على اين كنا واحد المرة خدامين عاديين، كان الصيف، والصيف تتكون فيه l'activité بزاف، خدمة بزاف، ماشي بحال الشتا، الشتا تكون شوية مرفقه، الصيف تيكون فيه المشاكل. وعيطوا علينا وقالوا لنا من القنيطره غتنتقلوا للخميسات، كاين واحد المشكل في الخميسات، انتقلوا تما، شوفوا واحد السيد مقتول باش مات. عيطنا الاخوان تما باش تنقول بعطونا بعض المعطيات باش حنا نوجدوا راسنا، ودي ما عرفت باش مات هذا السيد، السيد توفى واحد الموتة في شكل ما عرفت كيفاش مات، اجي والصلاة على النبي نحل المشكل. وصلنا الخميسات، مشينا للكوميساريه ديال الخميسات، تستقبلنا تما، السلام عليكم، السلام اخويا، حنا الفرقة الجنائية جينا عندكم، مرحبا مرحبا، تعرفونا تنعرفوهم. فين هو السيد؟ قال لك اودي راه في مستودع الاموات، راه هزيناه، ان طريق ماشي غنخليوه طايح في بلاصتو، عنده بصح. هزوه مشينا لمستودع الاموات، لقينا السيد عريان ما لابس والو، ميت عادي، واحد الجهة عنده زرقه من وجهه من هنا، ما عرفتش كان طايح هكا، ما مجروحش، واحد الصفوريه كثيرة فيه غير عادية، ديك الصفوريه بحال واكل شي مادة ولا الله اعلم. قلنا لهم يلاه كيفاش مات؟ قال لك اودي يلاه نشرحوا لكم. مشينا معاهم واحد الموطيل، ماشي اوتيل، موطيل، لان الفرق راكم تتعرفوه والناس اللي ما تعرفوش غنشرح لهم الفرق ما بين اوتيل وموتيل. الاوتيل هو اللي فيه تيكون فيه الناس، تكون فيه الماكلة، تكون فيه القهوة، تكون فيه كذا. الموتيل هو واحد البلاصة غير ديال الناس، تينزلوا الناس ينعسوا ويمشيو بحالهم، ما فيش شي ديك المزايا اللي كاينه في الاوتيل. وتيكون هذا الاوتيل الموتيل تيكون خارج المدينة، على اي مشينا تما. قال لك اودي هذا السيد راه خلينا الباب مسدود تنتسناكم تجيو. هذا السيد هنا في ال deuxième étage، جا سكن هنا في ال deuxième étage، وانتم تشوفوا، وخرج من هذا السرجم. كيفاش هذا خرج من هذا السرجم؟ قال لك من هذا السرجم الناس اللي شافوه في الزنقة جاي من هذاك السرجم، الناس جالسين شافوه تيغوت طم طاح في الشارع. عرفتكم باقي ما فهمتوا شيء، ولكن نشرح لكم. هذا السيد استاذ جامعي تيقرا الشريعة والاسلاميات وداك الشيء اللي عندهم، اجتماعيات وكذا وكذا، فاس، وساكن في فاس. هاد الاستاذ كان جاي في واحد الكار، جاي من اكادير وجا الخميسات، هو ينزل في داك l'hôtel، نقول l'hôtel باش ما نبقاوش نعقدوا الهضرة، في داك l'hôtel تعرفوا من l'hôtel، جا السلام عليكم، السلام بخير، كتبات هنا ياك اسيدي السالو ديالك، كي داير انت بخير الله يحفظك بارك الله فيك. ودخل داك l'hôtel، حط حويجاتو. دابا حسب تصريح ديال السيد اللي اسس على l'hôtel، قال لك اودي طلع حط شي sac عنده ونزل. حنا درنا واحد البحث، هاد السيد من جا من تما فاش جا، وبحثنا وصلنا حتى الكار اللي جا فيه، الكار اللي جا فيه تما اللي حطو تما، لان داك الكار تيدخل الخميسات، تيجي من اكادير الخميسات وتيدخل تما الخميسات. وداك السيد من عادته كان تيجي في داك الكار وتينزل، وكار اخر تيمشي لفاس، الكار كان تيجي الخميسات تيحبس. هاد السيد جا كعادته، جا في الكار، وفي الكار داخل فاش كان راكب، قال داك السيد حبس، دق عليه قال لي حبس لي هنا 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 دابا الله يرحم والديك هنا. قال له ودي حتى المحطة، قال لي لا هنا، قال لي هنا وسط الطريق اصاحبي وديما تدير لنا هكا حتى المحطة. وقال هو داك الشيفور قال داك ال garçon، قال له صاحبي بقاش دير لي بنادم، تركب لي بنادم، بقى يوقف لي هنا هنا directement المحطة، تقول لي المحطة، حيت الشيفور قال لي واحد بركة، ولا خرجات عند الشيفور تضرب على كتافو عافاك وحبس لي هنا. هذه الهضرة في البحث ديالنا اللي قال لنا الشيفور اللي تعرفنا عليه من بعد، ومشينا تنسولوا عليه في المحطة وقالنا هذا الكلام هذا. قال لك اسيدي راه جا معايا داك السيد كيفاش كيفاش كيفاش. هذاك السيد من مشى هبط تما في ديك الشارع، دخل كما قلنا l'hôtel، حط الصويك ديالو وخرج. احنا غنتبعوه دابا في البحث، حنا غنتبعوه. هبط تيمشي ديما عند واحد الكزار، ومشى عند داك الكزار حسب واحد السيد قال لك اودي هذاك السيد راه تنعرفو، راه ديما تيجي عند الكزار. سولنا الحوانات، سولنا الناس اللي مقابلين مع l'hôtel، سولنا شنو واقع هادشي. مشى عند واحد الكزار، قال الكزار اعطيني 7 ديال les côtelettes. شاف واحد الخروف قال اعطيني 7 ديال les côtelettes عافاك من هاد الجهة، غير قطع لي انا نخلص، قلت حاجة زايدة نخلصها لك، ولكن الله يرحم والديك انا راه مريض وعندي واحد المرض ديال القلب، راه لا قصت الملحة نموت، الله يرحم والديك. السيد ناض غسل يدو، غسل داك الموس باش ما فيهش ملحة، ودوز هذيك الطابله تيغسلها بهذا، قال لها انت ما كاين لا ملحة لا والو. قطع هذا وجبد لي 7 les côtelettes، في الاخر تيوريه، شوف قطع من تما هكاك، هذيك زيد الاخرى زيد الاخرى زيد الاخرى. هذاك الجزار مولف بعد تيدير داكشي، قال عارف قايدته ولكن ما تيشويش داكشي. حيد من عند الجزار مشى عند واحد العطار قريب للجزار، شرا واحد المجمر صغير، شرا واحد الباكيه ديال الفخر ودخل في حالته. عندنا داك l'hôtel الجامع زول في واحد القضية وقدامه حوانت، وكان من خلال البحث ديال البوليس ديال اللي وصلنا عندهم ديال الخميسات والبحث ديالنا لقيناهم وراونا الطرقان راه داز من هنا ومشى من هنا وكذا وكذا. وطلع عند البيت ديالو، وطلع عند البيت ديالو وحيد حوايجاتو كاملين وحطهم على واحد الكرسي بحال هذا كاملين، وبقى عريان. ارجعوا للبيت. هذا البيت كيفاش داير؟ هذا البيت تقريبا بحال هذا الاستوديو، نتوما تشوفوا الاستوديو دابا صغير، عنده شي 10 متر مربع وداك الشيء. تعرفوا البيوت ديال الاوتيلات صغار، في واحد الطابله صغيرة مدورة، في جوج كراسة، في واحد الناموسيه هنايا، ناموسيه ديال جوج، الشيء اللي فيه، وفي واحد لافابو هنا صغير، ما فيش مرحاض برا. هذا عنده واحد الشرجم عالي، داك الشرجم تيتحل في سلسلة، عرفتوا داك تيديروا سلسلة تيديروا معاه تيحلوهم، انما عالي باش يوصلوا ليه تيديروا واحد السلسلة تتحل طق وتتحل، تتحل ديك السويقطه وتتحل. الشرجم صغير كاين، هو اللي عند هذا البيت هذا صلاة النبي. وكاين واحد الشرجم هنا كبير، ولكن تيشوف في واحد الجرده كبير حتى هو بحال هذاك، كبر منه، تيشوف هاد الجرده هادي. هاد السيد تعرى وجلس، شنو حط في الطابله ديالو اللي حط فوق الطابله اللي لقاو البوليس وخلاوه حتى جينا شفناهم، حط واحد القريعه صغيرة نصف هذه فيها الدم، عامرة بالدم. وهذاك الدم من بعد البحث ومن بعد تقلبناه وشفناه ديال الانسان، الدم ديال الانسان. الدم يقد يلقاه فيما بغا ديال الانسان، clinique ولا كذا ولا هذا ولا الله اعلم، الدم ديال الانسان. وواحد الزلافه فيها الزعفران شعره، زلافه فيها الزعفران شعره. وفوق ديك الطابله حاط واحد، كاتب واحد الجدول، دوك الجداول ديال الفقهاء، ومصوب دوك les côtes، دوك ال côtelettes، دوك ال côtelettes اللي شرا مصوبهم، دوك الضلوع الحولي مصوبهم بحال شي نجمه مقادين، بحال شي نجمه ديال 8 د الريوس ولا ديال 7 د الريوس، نجمه مصوبهم وحطهم فوق داك الحجاب محطوطين. وقلنا القريعه ديال الدم، وقلنا هذا، وواحد الدوايه، الدوايه اللي فيها الدوايه، داك الدوايه ما تعرفوها شي الاولاد ديال اليوم. حنا بكري كنا في الجامع تنكتبوا بالدوايه، الدوايه ما كانش فيها l'encre المداد، كان فيها واحد المداد تيتصاوب بالصوف، الصوف ديال الحواله تيشدوها تيحرقوا داك الصوف وتيخدموه الفقهاء باش تيولي الفقيه ديال الجامع تيولي تنكتبوا به في اللواح اسود اللون، تيكتب بالقلم. ولقينا تما قلم فوق ديك الدوايه، قلم ديال القصب. ولكن ما هو غريب، لقينا واحد الديد ديال الدري صغير، داك الدري صغير حسب الطبيب ديال التشريح وداك الشيء قال لك الدري يكون عنده 7 سنين، يد ديال العظام، يد هي عظام squelettique عظام، ولكن ديك اليد خدم بها بزاف الله اعلم، لان هنا هاد الصباع هادو بحال كان تيشد يد وتيشد هو فوق اليد فيها المداد بزاف، فيها الزعفران، دوزات ديك اليد، دوك العظام ولاو كحلين، يمكن كتابه خدم بها بزاف ديك اليد هذيك ديال الانسان حاطها تما. نعاودو واش غنقولوا، هاد السيد هذا دخل تما وحيد حويجاتو وحط داك الدم الانسان وحط هذاك الشيء، ولكن داك المجمر اللي كان عنده لقينا بجنبو شي بخور، داير شي بخور باقا ديك الريحة تما ديال البخور، شي بخور بحال ديك التفوسيخه بحال هكاك حسب الريحة اللي شفنا، ومخلط داك البخور شفناه في واحد الكاغيط باقي تما، داك البخور مخلط، ولكن داك البخور ديالو في واحد الكاغيط وديالو في واحد الجلدة، يمكن ديك الجلدة خاصة داك البخور، جلده مسدود عليها. شفنا داك الشيء باقي محطوط، خلاو البوليس محطوط حتى جينا حنايا، لان حنا ملي تيعيطونا تنطلبوا منهم وتنقول لهم ديما عافاك خليو الامور حتى نوصلوا، خليو الامور حتى نوصلوا، الا الجثة اللي داوها la morgue تنقول لهم خليو الامور تنجيو. لقينا الامور كيما جينا، داك المجمر اللي فيها البخور وديك الجديدة فيها واحد الكاغيط فيها عامر بالبخور استعملها، كاين ريحه البخور، وديك اليد محطوطة، ديك اليد العظام محطوطة، وداك الدم محطوط. اذا كان تيدير شي جدول خطير، انا ما تعرفش بالجداول، ولكن شي جدول خطير كان تيدير. وواحد الوقت خرج من السرجم، خرج طويل، خصو يخرج طويل، ما خصوش يخرج ديال تاه وكان ما غيخرج، الا دار غير هاه ما غيخرج حسب العبارة، يمكن خرج ديال هاه وخرج تيغوت. وشوفوا خرج من السرجم وداز فوق الحواد، الحانوت راه تيكون خارجه منه داك الدراقه ديال الحانوت ديال الشمس، خرج فوق الحوانت وطاح في الشارع. ما يمكنش خص شي آلة كبيرة، باش نقول لك شي آلة ديال الضغط كبيرة بالزيت ولا بالماء، تكون قوية اللي يركب فيها وتدفعو. ثاني نقول بغى يصوتي بوحدو، كي غيدير؟ غيصوتي بوحدو كي غيدير؟ غادي يدير شي سلوم، يدير سلوم ويخرج من تما، فين غيوقف؟ برا ما كاين فين يوقف. غادي يلقى فين يوقف، ليفرض مثلا وقف فوق شي حاجة غادي ينقص، فوقاش فين غيجي؟ غينقص 1 متر 2 متر، ولكن باش تنقص انت تطيح في الطريق ريال ما يمكنش. حنا راسنا داخ، شفنا عرفنا بان هادشي ماشي عادي، واتفقنا حنا كنا بانه ماشي عادي. شكون اللي عنده ما يقول؟ ما كاين اخويا، على حسب هادشي هاد السيد راه ضربو جن ولا ضربو شي شيطان ولا ما عرفت. احنا جاي الهضرة، شكون هو هاد السيد؟ تعطات التعليمات باش ننتقلوا لمدينة فاس، الدار ديالو، نخبروا مراتو وناخذوا معلومات على مراتو. مشينا لفاس لقينا ساكن في واحد الفيلا، خرجت عندنا واحد المراة، مراة انيقه، مراة معقولة، مراة مثقفة. خرجت وقلنا لها ودي الله يكثر خيرك، الله يعظم راجلك، الله يعظم اجرك، راجلك راه مات. قالت لي راه جاني التليفون. شكون اللي عيط عليك؟ قالت لك البوليس ديال الخميسات عيطوا عليك، عيطوا عليا، خبروك، خبروني. bon كان الدراري لقاو التليفون تما، عنده شي رقم التليفون استعملوه بحقهم وعلموها. لقينا عندها شي عائلات داخل جالسين عند مجموعة عائلتها، وديك المراة صفراء، واحد البنية صغيرة تتبكي، واحد البنت كبيرة تتبكي. يلاه ساقوا الخبار، يلاه يمكن عاد غيجيو الناس، يمكن، ولكن كاين شي وحدين داخلين علماتهم هي حاضرين في الدار. قلنا واش يمكننا نجلسوا معاك بوحدنا ونهضروا؟ قالت لك سيدي مرحبا. قلنا راجلك شنو تيدير؟ قالت لنا راجلي استاذ جامعي. راجلك تيمشي لاكادير علاش؟ قالت لك سيدي راجلي وارد شي حاجة ديال البركة من عند باه، وتيمشي لواحد الزاوية حدا 44، وديك الزاوية تما قرا القران وقرا الشريعة وقرا داكشي فاش كان صغير قبل ما يتزوج بيا، وتيمشي ديك الزاوية، وديك الزاوية تيكلفوه بعض المهام. شنو هما هاد المهام؟ الا كان شي واحد مريض ولا هذا تيصيفطوه ليه، تيصيفطوه الا كان شي واحد مريض. تيداوي سيدي بالقران وكذا وكذا وكذا. هادشي اللي فراسك انت، هادشي اللي فراسي يا سيدي. درنا لها محضر تما في الدار، محضر بالستيلو عادي، محضر، خبرناها بداكشي. قلنا لها ودي الا بغيتي تجيبي الراجل ديالك خصك تجي الخميسات وتاخدي هذا، حنا صوبنا المسائل مع سيد وكيل الملك غيسلم الجثة، حنا نكملوا البحث ديالنا. خبرنا المسؤولين ديالنا، خبرنا الادارة، وقال لك اودي لابد من انتقال. الزاوية اللي قالت لنا ديك المراة، ديك الزاوية اللي درس فيها وقرا فيها وتعلم فيها هذا، باش نعرفوا هاد المراة تقول لنا بانه تيمشي الزاوية تكلفوه ما تكلفوه، نمشيو نشوفوا شنو كاين. انتقلنا للنواحي ديال 44، تما راك حنا والطريق طويلة وبعيدة، ومشينا لواحد الزاوية تما. ودوك الزاويات اول مرة شفت انا دوك الزاويات عمري ما شفتهم، دراري كبار تيقراو باللواح، رجال شادين اللواح تيقراو ولا ديرا. وقلت انا دابا حنا كنا في الجامع صغار تنقراو، الا كاع نقدو تنخرجوا ديك التخريجه ديك 60 حزب اللي قراو الدراري 60 حزب تنقراو. مثلا انا ما درتش 60 حزب في الجامع لان قريت ومن بعد دخلت للمدرسة، ما عرفت فين وصلت، لسبيح ولا ما عرفتش فين وصلت. والدراري كان تنشوف رجال كبار تيقراو، الدراري كبار des jeunes تيقراو. وجلسنا مع واحد الفقيه، وجلسنا معاه هو المسؤول هذيك الزاوية، هو الامام ديالها والمرت الرئيس ديالها وداك الشيء. هضرنا مع راجل كبير عنده لحية، فقيه محترم، تيحترموه الدراري، تيبوسوا له يديه هما كثار. وهنا الزاوية شي تيقرا في هذا البيت، شي في هذا البيت، هادو دراري صغار هادو كبار. وقلنا لها ودي حنا راه جينا حنا من الامن، ها شنو كاين ها شنو كاين ها شنو كاين. قال لنا ودي، قلت لك ودي الفقيه هاد الدراري دابا هادو واش تيقراو شتهم كبار؟ قال لي ودي انا ما تنقراوش غير القران، تنقراو القران، تنقراو الشريعة، تنقراو تيقراو القران، تيقراو الشريعة، تيقراو باش يداوي امراض. قال لي الامراض ديال الحال، تيجي الانسان شي حاله خاصة قال لك تنداويه بالقران، تنداويه بهذا، تنداويو الناس اللي تنديروا لهم مثلا اللي تسحروا وتعرضوا للسحر، تندفعوهم هنا وتنديروا تنديروا تنديروا. قلنا لها ودي هذا السيد هذا عرفتيه؟ حنا خدينا واحد التصويره من دارو، قال لك هي عرفتو، كان عندنا هذا السيد وهاد الناس من تيتعاملوا معنا وتيخدموا معنا وتخرجوا من عندنا. شنو تيدير هذا السيد هذا؟ قال لك اسيدي حنا تيجيو بعض الناس عندنا هنا، تيقول لك اودي عندي واحد البنت مسكونة ولا عندها سحر ولا تعرضت لشي حاجة. هادو راه ماشي دوك الفقهاء ديال دوك الخرباقين اللي تيدوروا في المدينة، هادو لا، فقهاء ديال القران، الناس محترمين عارفين اش تيديروا. هادو ماشي تيسحروا الوحدة يبقاو يبغي وحده، ولا واحد يبغي واحد، ولا واحد يضر واحد، لا تيسحروا هادو تيكتبوا ماشي السحاره. وهنا نفكر الناس كانوا بكري عندنا هنا في المدن، دابا كاين في البوادي وفي الجبال ناس كبار، الفقيه ديال الجامع بكري، الفقيه تيقرا القران في الجامع، راه ماشي كان تيقرا غير القران، كان تيقرا القران وتيصلي بالناس، تعلم الدراري القران وتيصلي بالناس، وكان تيخيط جلال، راكم تعرفوهم بكري كان تيخيط الجلال، وكان تيداوي. كان لا مرض شي واحد في شي دار، واحد تيمرض في الدار كان تيجيبوه، ما كناش غير تنمرضوا تاكل سيروا عيطوا على الطبيب، الو الطبيب شكون اللي كان تيعرف شي طبيب؟ قليل اللي عندهم فلوس يمشيو عند الطبيب، ولا حتى تركلوا واحد خلا ضربوه شي تهريسه، حتى التهريسه كديرها الجبار، كان كاع تمشيو عند الطبيب. كان تيجيبوا الفقيه، ولا عقلتو الناس اللي في العمر ديالي كان تيجي الفقيه وتيجيب داك الكاغيط الزرق اللي كان في قلب السكر، كلشي كان تيجيب وتيجيب واحد الزلافه وتيجلس تحت القران وتيبدا وداك الكتاب ديال الجداول ديال هذا، وتيخرج داك تيقول لك تيدير واحد كما تنقولوا تيطلع المرض اللي عندك، تيبقى يكتب يكتب يكتب، تيقول المراه ودكم عنده، وتيكتب في الزلافه وتيشربوا لنا داك المياه ديال الزلافه اللي في هذاك السباق، تعلقوا لنا واحد الكتاب تقول هذا 7 ايام نديرو هنا ويولي لاباس، وكنا تنوليو لاباس. هذاك الشيء ما بقاش للاسف، ولكن باقي في البوادي والقرى، باقي دابا شي دري تيغوت في الليل، تيقفز في الليل، تيديو عند شي فقه اللي هما فقهاء شيبانيين ناس القران، تيكتبوا ليه وتيولي الدري لاباس. هاد الفقهاء تما، هاد الناس هادو تيتعلموا بحالهم، تيتعلموا في دوك الزوايا، وتيتخرجوا منهم العدول، وتيتخرجوا منهم بزاف ديال الحوايج. دوك الجامع اللي قالنا داك الفقيه قالنا الخدمة ديالهم، تيتخرجوا بزاف ديال الناس، بزاف المهن، ائمة ديال والناس تيخدموا في الاوقاف، تيتخرجوا من دوك المساجد ودوك الزوايا باقي الان. وقلنا ودي هاد السيد هادشي اللي عاودتو ليا داك الفقيه، قلتو لي عنده يد ديال العظام، وعنده يد ديال كذا، وعنده يد ديال كذا. حنا سيدي هنا تنقراو القران وتنعالجوا الناس بما هو رباني، شو الكلمة اللي قلنا بما هو رباني. ولكن عندنا بعض التلاميذ هنايا، عندنا الكتب هنا كثار، وتيدخلوا في الجداول وتيمشيو لما هو شيطاني. ما معنى ما هو شيطاني؟ تيمشيو داك السحور وتيمشيو يخربقوا الداخل ويسحروا لهاد المراة وهذا، هما تلقاو دابا دايرين في المدن تيخدموا الشيطاني، ما هو شيطاني، بقى يبغيها بقى يبغي، تيمشيو داك الشيء. حنا مانع عليهم هنا داك الشيء هذا، ولكن تيدوزوا لبعضياتهم شي مع شي. تعرف واحد الجدول درتيه ديال كذا كذا، واحد الجدول درتيه ما هو شيطاني. وهذا السيد بلا خبارنا مشى ما هو شيطاني، ولما مشى لما هو شيطاني ارتكب غلطا، ارتكب غلط في ذاك الجدول، ارتكب غلطا، ومن الوقت عطاوه دوك الشياطين اللي خدامين معاه انقلبوا عليه لانه دار غلطه، وهزوه ورموه وحطوه زوطوه ميت في الشارع هو تيغوت. حيت الناس اللي الشهود، واحد تيقول لك اسيدي انا كنت نسالي صباطي، سمعت غوته هزيت عيني تيبان لي راجل خارج طاح في الشانطي. هذا تيقول ديك تنشطو قدام الحانوت، سمعت غوته هضرت طاح، مول الطوموبيل كان غادي طاح قدامي فرانيت. ديك القوة اللي كانت قوة كبيرة. رجعنا بداك التقرير ديالنا وداك الشيء اللي جمعنا بالمعلومات، وجمعنا الادارة العامة الوطني، ودخلنا وجلسنا مع ناس يفهموا في هذا الشيء هذا. قال لك اودي ما يجيكمش هذا الشيء عجب، واخا صيفطناكم ديروا البحث ما يجيكمش عجب. راه عندنا دواسه هنايا كاينين في les archives ديالنا، ديور تيضربوا بالحجر، بقاو يشيروا عليهم بالحجر في الليل الشياطين، ديور تيبقاو يشعلوا فيهم العافية، بحال شفنا بعض البرامج، واحد البرامج راه دازوا دار تيشعل فيها العافية من لهنا من لهنا، ديور تيوقع فيهم حوايج، بنادم تيمسهم الجن تيدير شي حركات غريبة وداك الشيء. هادشي عادي، هادشي عادي، هادشي حنا خلقنا الله، حنا وخلق الله الجن، ولكن حنا بيننا وبين الجن حنا كاين واحد الحاجز، لان الله سبحانه وتعالى تيقول، اسمحوا لي واخا ما حافظتش القران بزاف، ولا يكلمونكم الا من وراء حجاب. بيننا وبينهم واحد الحجاب، ما تيجوش عندنا en face، تيكلمونا حنا بيننا وبينهم غطاء، ما تيبانوش لينا، ما تنبانوش ليهم، يمكن ما تنبانوش ليهم وما تيبانوش لينا، ولكن كاينين في الافعال ديالهم، كاين بعض الحوايج تيديروها، كاين بعض الناس تيشدوا المس بالجن، كاين بعض الناس مساكن تيطيحوا بلا رياح، كاين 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 بزاف. اذا كاينوا موجودين. وغنزيدكم واحد البونيس، واحد القصة صغيرة وقعت لنا واحد النهار. واحد النهار كنا خدامين وكان الليل وكانت الشتاء، وكنا دايزين حدا هذا بلاصة الخيل، فين كاين الخيل؟ تعرفي الخيل فين تيلعبوا؟ داك الملعب ديال الخيل قنيطره، تعرف حدا الغابة، حدا الشجر، حدا الظلمة، حدا كذا كذا. حنا دايزين شفنا واحد البنت دايزه في الحفيانه ولابسه واحد ال mini-jupe بحال ديال التنس وغادا وطلقه شعرها، وبنت حسناء والله العظيم جميلة، وغادا وحفيانه، وتابعينا واحد ثلاثة الدراري تطبسوا بها، هي غادا تضحك وغادا تدير كاب، هما غاديين مع الحيط الحيط زعما بحال هذوك الولاد بغاو يقربوا يعزلوها ما تمشي الظلمة ويشدوها يغتصبوها ولا ما عرفت. شافوا الطوموبيل دبوس هربوا دوك الدراري، حنا وقفنا عليها. السلام عليكم. السلام. حنا خمسة في الطوموبيل خدامين، ال brigade خدامه في الليل شي 3 الصباح ولا، وقفنا عليها. السلام عليكم، فين غادا؟ وهي تضحك كاك غادا تنتسالى شنو كاك تضحك، وانا لا تنهضر معاك انا تضحكي، مالكم اشنو كاين؟ كاف تضحك، انا غادا تبغي نمشي تنشدو، اجي لهنا اجي لهنا وانت حفيانه اجي لهنا. عطاتنا هي شوية حمقى، ولكن ما خصناش نخليهم يطلقوا في الليل، بغينا نطلعوها للطوموبيل، والله ما طلعناها، والله ما طلعناها. عرفتي راه صحابي اللي كانوا معايا ربما تيسمعوني دابا، تنزلوا لي هدي تشدينا بهدي، تنزلوا بهدي، وكل مرة تضرب واحد. ضربت واحد الدري لعينو، ضربته ضرب بقى شاد فيها لعينو، انا ضربتني لهنا، ضربتني هنا لفمي بجد، عرفتي خصني الدم فمي. تنزلوها تطيحوها، الله تتركنا تضربنا، وحنا باش نركبوها في الطوموبيل البوليس ولا المحلول، تدفعنا كاملة وتعاود تسد الباب، ونعاودوا نحلوا حنا ذاك الباب، وبغينا نطلعوها مصيبة كحلة. قال لك واحد الدري قال لنا شوف الله يرحم باك، عيطوا les pompiers، عيطوا les pompiers، ديروا هذيك الشبكة وضرب راسهم معاها، هذا مضروب، هذا ضربه هنا ضربه هنا، بقينا محاصرينها فين غادا وقفي ما وقفي، عيطنا les pompiers، جاو les pompiers، وتما ديك les pompiers مساعدو محارتهم، هما جايين جوج ديال البامبيه في واحد الجيب جايين بها، ديال داك ال casque ديال inox، ديال واحد الصماطي وجاو. السلام عليكم. السلام، اش كاين الاخ؟ من المودي هزوا هاد البنت هادي ديك سيارة الاسعاف ديال البامبيه هزوها، حيت هما تيهزوا الحماق وداكشي، وهما يحلوا معاونين حنا ما قدينا والو. واش شافوا عاونونا شوية وتتفرجوا في الحشومه، تنبغيو نشدوها، قهرتنا ديك البنت والله ما طلعناها في الطوموبيل، واحد القوة خارقة، حنا خمسة وجوج البامبيه، قوة خارقة ما يمكنش، وتضحك وتتشير، وحنا ولينا خايفين منها، تنشدوها تتهجم علينا، وما يمكنش بنت سبعة الناس. وهي توقف واحد الطوموبيل مرسيدس باقي على كحلة، شافتنا ودارت ورجعت بالجهد، هما يهبطوا منها ثلاثة العيالات وواحد جوج رجال. اسيدي سير الله يرحمك بنتنا هذه. وتجي واحد المراة قالت لها ها مالك يا بنتي خرجتي مالك تدينا تضحك بنتي اجي، شدتها من يديها وبقات غادا بها للطوموبيل، طلعتها. حنا قلنا لهم الطوموبيل السلام عليكم اخويا الوريقات ديالك الله يرحم والديك، شنو تجيكم هاد البنت؟ تبعنا اخويا الكوميساريه، هزوها تبعنا للكوميساريه، هبطوا البنت، هي هبطت بالطوموبيل طلعت معنا للكوميساريه. واحد البوليسي كان تيكتب، ما عرفتش تيكتب دفعاتو وتضطر داك البوليسي، قال سيدي ردوها للطوموبيل، ردوها للطوموبيل، ردوها، ولكن البوليسي ما صار معاود، ما دفعناش، اش بغات تكون، بغا يدابز، اش غدابز، حنا قرطنا ريح الارض، رجعوها للطوموبيل، هما رجعوها للطوموبيل. قالت لنا ما سيدي اجي الله يرحم والديكم نشرح لكم، انا بنتي مسكونة واجيو تشوفوا. جات للطوموبيل وهزت لها حوايجها هنا، هزت لها عراتها، لابسه هي الشورت ديالها لابسه، وهنا كحلة واحد الدواره كحلة عندها هنا. قلنا شنو هي هذه؟ كانت كدير السلسلة سيدي، السلسلة باش تربطوها قطعتها، راه رابطينها بسلسلة في الدار. راه ما خلينا فين دين هاد بنت الغازي سميتها الحمى خداها خوها لفرنسا، ما عندها حتى شي حل هاد البنت هذه، هذه مسكونة بجن، تهضر باللغات كاملين، تهضر فرنساويه وتهضر بالعربية وتهضر. قلنا ما ودي عطونا غير سميت هاد البنت هادي، سميتها فلانه فلان، جات داتها امها، جا المعلم دخل الشرط برمون السلام عليكم، عيطنا ليه من الدار اش كاين، قلنا ليه هادي اش كاين ما كاين، ورينا كذا، قال لك طلعوا البنت تمشي بحالها، مشات البنت بحالتها. والنكته اللي كاينه هنا، انا مضروب في عيني، انا مضروب هنا، هذاك هنا مضروب في عينه، واحد الدري مضروب في كتافو ضربه مزيان، بقى شاد في كتافو داكشي. قلنا ليه الشاف دابا راه accident service، احنا راه واكلين، انا مضروب شوية الاخر عينو كيولي الزرقاره. قلنا دخلناكم بالله دابا انتم اش غنقول لهم انا في الصباح؟ نقول لهم رديتكم السبيطار، رديتكم شهادة طبية وما غتخدموش. نقول لهم واحد الرباعه فيها خمسة ديال البوليس وجوج بامبيات صرختهم بنت، ايوا هادي اللي غنقول لهم انا حشومه، انا نقول لهم صرخاتكم هاد البنت هادي وكذا وكذا. قلنا ودي خصك تكون معانا. علاش قلت لكم هاد الهضرة هادي؟ قلت لكم اقسم بالله ما قدينا نطلعوا ديك البنت، ديك القوة خارقة، ولكن ماشي قوة عادية. داكشي اللي فيها مجهد بزاف. علاش جبنا هاد الهضرة؟ جبنا على هاد السيد اللي خرجوه من الشرجم وتزوط، والمسطره راها باقا وكاينه، هاد المسطره ديالو خرج من الشرجم. وكاين قضايا وقعوا كما قلت لكم، ديور تحرقوا، حجر تيطيح على ناس، الدري تيبقى يتعوج كذا كذا كاين. ولكن ما بقاش ندخل لكم انا كيفاش توقع وكيفاش هذا. هادشي يعلمه الله، وهادشي والناس اللي عندهم خبره في هادشي هذا، اللي عندهم خبره في المسائل ديال الجن والمس وكذا وكذا وكذا. mais هادشي كاين وموجود، والله سبحانه وتعالى تيقول بان هادشي كاين الجن وكاين الشياطين، وهاش تيديروا وهاش تيفعلوا. عطيتكم الله في القران. هاد القصة هذه بغيت نقولها لكم ان كاين قضايا اللي تيخدموها البوليس بحال هادشي هذا. احنا دابا خدمنا قضية عندها علاقة بالشيطان او بالجن، ولكن ما خرجنا حوالو في الاخر. حنايا شكون اللي غنتهمو؟ شكون اللي رمى داك السيد؟ نقلبوا على الجنود، تصنتوا لهم، نقدموا المحكمة، ما يمكن شيء. وما بقى ديما نقول لكم دابا والله يحفظنا ويحفظكم من المس ومن الجن ومن الشياطين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونتوكلوا على الله ونقول الحلقة ديالنا اليوم. واحد الراجل عطار ديال السواق. العطار هما اللي تيبيعوا العطريه، التحميره والكمون وكذا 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 وكذا. وهنا كاين واحد الخرجه غنبدا بها في الاول. شفتو اش ولاو تيديروا في التحميره، شفتو اش ولاو تيديروا الكمون، شفتو اش ولاو تيديروا في البزار، هاد التخريطه اللي ولاو تيخلطوا وهاد المواد اللي ولاو تيزيدوا، يقلبوا على الصباغه ويديروا الطحين ويديروا ليه التحميره ويبيعوا الناس تحميره مطحونه ولا كمون مطحون ولا كذا وكذا. تنقول للناس احسن لكم ترجعوا كما كانوا والدينا بكري. تنقول بعض العيالات ما تبقاوش تاخذوا داك الكمون مطحون وداك التحميره مطحونه وداك الشيء مطحون. اللهم يدي واحد داك الشيء حبوب وديري المهراز ويدك في الدار وتصوف في الدار وتنقى في الدار وتشمس في الدار، لان هاد المواد اللي ولات تيديروا دابا راه تتخلع. هنا هذه وصية تنقولها، العطار عنده الكمون وعنده الفلفله الحمراء وعنده البزار، نعزل داك الشيء حبوب ونشوفو ونتاكد منه وندقو في المهراز كما تيديروا والدينا بكري، وشمسوه ونقيوه احسن ما دا ديك العطريه اللي تنشوفوا دابا. اخر ما شفت واحد الفيديو بوليس طبيب، واحد طبيب بلدي مع رفقه البوليس وداك الشيء، دخلوا على واحد لقاو تيصوب التحميره، هذيك التحميره الحمراء تيديروها بشي بالطحين وتيكبوا عليها الصباغه وتيديروا كذا وتيدفعوا لعباد الله. ولقاوهم عاوتاني شدوا شي وحدين تيلعبوا في البزار، البزار تيخلطوا بشي مادة اخرى ماشي بزار وتيعطيوه كانها بزار، وهادشي تيأثر على الصحة. ردوا بالكم. هاد السيد هذا اللي قلت لكم كان عطار ديال السواق، العطاره ديال بكري كنتو تعرفوهم، كانوا نيه ما كانوش فيهم حراميات للاسف. كاين بعض العطاره دابا اللي الناس مزيانين معقولين. هاد العطار كان عنده كاميو، وبكري ما كانوش بزاف العطار عندهم كاميونات، كانوا قلال. وكان هاد العطار ملي تيكون عنده كاميو كانوا تيمشيو للسواق. اي مثلا واحد مثلا في الرباط تيمشي السوق لحد الرباط وتيمشي النواحي كاملة ديال ديك المنطقة ديالو، بحال غنقولوا الجهة ديالو تيمشي فيها. الكاميو ما كانش تيهز العطريه، كان تيهز العطريه، كان تيهز السلعة ديال الناس اخرين اللي هما تا هما سواقة، هما الحوايج، هما كذا هما كذا هما كذا. كان تيهز الكراس ديالهم. هاك كنت تشوف واحد الكاميو تيدوزو هازين دوك الكراس، اسمح لي واحد كويس اتاي، شفتو على اتاي على الطابله داروا لي اليوم على كيسان على براد، ماني الدار داروا لي هادشي حطوا ليا، عقلتو على هاد البريردات وهاد الكويسات. تنشوف انا في هادشي هذا خصني غير السبسي، السبسي اللي خاص، شد السبسي كون نبقى نهضر معاكم بالسبسي، نقول لكم مشى واحد العطار مشى الاخر جاو داو البوليس، هادوك مالي السبسي تطلعهم تيكون يهضر بالسبسي. الله يعفو عليهم. على اين هذاك العطار كما قلنا الكاميونات تيهزوا السلعة، راكم تتشوفوا تيهزوا الكراس، هازين الكراس بزاف غاديين، تيهزوا الخناشي وتيهزوا السلعة. اي ان عنده واحد مجموعة ديال الزبناء ديال ال clients اللي هما بياعه وشرايه في السوق، تيكونوا ديما من تيساليهم البيع والشراء تيعطيو السلعة ديالهم كاملة وتيمشيو هما بلا سلعه. باش نوريكم كيفاش تيدخل داكشي، تيمشيو في حالتهم ديورهم ولا كذا ولا كذا، وتيتلاقاو في السوق الثاني. بحال مثلا تسوقوا سوق الحد تيصبحوا غدا في سوق الاثنين، لا بعد غدا في سوق الثلاث، سوق الاربعاء، سوق الخميس. الا شي نهار شي سواق شي واحد منهم ما تيجي شي تيعطل شي مرة، ما يمشيش السوق الجمعة ولا كذا ولا كذا، ولكن السلعة ديالهم ديما تتنقل عبر داك الكاميو ديال العطار. والعطاره هما اللي كانوا عندهم الكاميونات، كانوا العطاره عندهم الكاميونات وكانوا البهائم ديال المواشي هذوك في شكل. اما العطاره كانوا عندهم، وكانوا شي ناس تاهم عندهم غير الثوب بوحدو ولكن عنده كاميو تيهز عليه. اذا هذوك الناس تيخلصوا ديك الزبناء ديالو وداك الشيء اللي تيبيع هو في العطريه وداك الشيء. كانوا ناس من الناحية المادية لاباس عليهم. هذا العطار هذا كان لاباس عليه لانه كان تيجيب السلعة بزاف ديال العطريه، كان مشهور في السوق، مشهور في السوق، وراجل ما خاصو حتى شي خير، كان مجوج، كان عنده وليداتو، عنده واحد ولد كبير، عنده ثلاثة الدراري، جوج بنات وولد. ايه يا ربي، جوج حسب مسطرة، جوج بنات وولد كما تيقولوا الحالة الاجتماعية ديالو. وكان عنده ولده هو الكبير، عنده ولد كبير. هذاك الولد قرا شي شوية، قرا مشى للمدرسة وكذا، ولكن ما من الثانوي خرج بحالته، دخل تيعاونو، دار ليه باه permis ولا تيسوق هو الكاميو، عاود ما تيسوقو باه، ولكن باه كان باقي بصحته، مرة تيسوق هو مرة تيسوق الدري. الدري دخل في هذا العالم ديال العطاره وديال السواق وديال كذا وديال كذا وهذا، ولا الدري خدام على راسو. ولكن هذاك باه كانت عنده واحد السلطة ابويه قاصحة، دوك الناس ديال بكري كان داك باه راجل قاصح، تيقولوا الناس كان باه واحد راجل صحيح حتى في الصحة ديالو، وكان شوية قاصح، وكان هو السي سيد في الدار. اي انه واحد بنته بغات تزوج، هو اللي جاب ليها العريس، مشى جاب ليها واحد العريس عندهم من البلاد وتزوج بها، حتى انه داك العريس غيتزوج بها داها للبلاد، مع ان البنت كانت عايشه في المدينة. وولده فاش كبر، هاد ولده تنهضروا عليه، فاش كبر الاب ديالو مشى جاب ليه مراة من السراغنه، هو اللي جوجو، ما الدري ما عنده ما يقول. قال لي خصك تتزوج، ما خصك تتزوج، انا غنجيب لك المراة كما دار اختو. مشى جاب ليه مراة من السراغنه، حيت هو سرغيني، مشى جاب ليه مراة من السراغنه، جابها ليه للدار. الناس ديال بكري وجواجهم كانوا بعض الناس كاديرين، الدري بغى يتزوج تيمشي يجيبوا ليه بنت، البنت بغات تتزوج تيشوفوا لها راجل، صلاة على النبي، هو ما عنده ما يقول. هذاك الدري لما باه جاب ليه ديك السيدة من عائلتهم من السراغنه، وقع تغيير في حياته، بحال هو داك الولد ما بغاش ديك البنت اللي جاب ليه باه، ولكن ديك العلاقة اللي عند الوالدين ديال ديك البنت مع الاب ديالو من الناحية العائلية، علاقتهم بنت خالته قريبه ليهم وكذا، وتيجيو الاخرين عندهم، الاخرين تيمشيو عندهم في الصيف تيسافروا عندهم. ما قدش يهضر داك الولد، ما قدش يهضر، وهذا الشيء بقى كاتمه في حياته. وحتى قالوا من وقعت المشكل اللي غنعاود لكم، واحد الناس صرح به شي وحدين، قال لهم انا ما حملتش ديك المراة من النهار الاول فاش جابها لي با، جابها لي من العروبية، ما تتعرف والو، متاليه كذا كذا، والدري كبر في المدينة وجابها ليه. على اي مشى جاب لي ديك البنت من السراغنه، والولد ما بغاها شيء، ولكن ما لقى ما يدير قدام السلطة ديال با وداك الشيء، وتزوج ديك البنت. تزوج ديك البنت، والبنت بقات معاهم في الدار، وبقات مع امو، والولد بقى مع باه تيخدم في العطريه. باه مرض ما بقاش تيمشي، بقى الدري عطار معروف تيمشي ويجي. ولد واحد الولد، ولد واحد البنت مع هذيك، ولد معاهم ولد وبنت، وبقى جالس. دازت الايام، مات الاب ومات الام ديالو، بقى في الدار هو وياها وبنته وولده. هذاك الولد ديالو كان تيمشي معاه حتى هو، حاجة لا يغلبوك، حتى هو ولا تيمشي مع السواق، تيمشي مع باه مع هذا الاب الجديد، تيمشي مع السواق وداك الشيء. ولكن بدا تيوصل تيبرقيك بباه، بدا تيوصل الهضرة، اي حاجة تدور في السوق واي حاجة تيشوفها او حاجة كذا تيوصلها لمو، هذيك مو جالسة في الدار. حتى وصل لها واحد المرة قال لها راه انا سمعت واحد العطار تيبيع تا هو الجملة كبير، عنده تيبيع العطريه بالجملة، تيجيبها للسواق تيبيع لهم هو، تيبيع دوك العطاره اخرين بالجملة. قال لهم راه واللي تنمشيو للسوق تنمشيو نباتو عنده. الوقت اللي ما تيجيو شي تيكون شي سوق قريب ليه، قال لهم راه تنباتو عنده داكشي، وقال لها راه سمعت انايا با غيتزوج بنته، با غيتزوج بنت داك العطار. واش باه بغا هني تيوصل هاد الخبر لمو باش تولي مستعدة لداكشي اللي غيدير، او الدري خطف شي معلومات من هنا ومن هنا، مع الدري برهوش لا قرايه لا والو، ولا تا هو غا السواق وتسوق الخبر من لهنا، ولا تيقول لمو امي راه جات عندنا البارح للسوق، تيكون السوق قريب ليهم، وراه مشى معاها با راه تقدا ودارو، قال لي رد بالك، ومشى تقدا ليها وكذا وكذا، جا ديك الفحطه عندنا وبقات تتقدا ومشات، وتيصوب ليها كذا وتيصوب ليها كذا. الام قد تجمع الهضرة من عند ولدها، وعرفت بان راجلها راه ولا عنده علاقة مع بنت ذاك العطال الكبير اللي معروف حتى هو في السوق، وبانهم تيباتوا عنده، بانها من تجي للسوق هذيك البنت هي وامها تيجلسوا عنده، بعض المرات تجيب وحدها تيخليها وتنوض يتقدى معاها، تيمشي مع عندك الزاره وعندك كذا وعندك كذا وعندك كذا. عرفت بانها بدات علاقة وهي تخرج الراجل بود. واحد النهار قالت ليه تماركش بينك وبين بنت العطار. شكون العطار؟ قالت لي بتبوج مع العطار اللي تيدفع لكم السلعة، تتباتوا عنده. قال له راه السوق من تيكون حدا راه تنباتوا عنده، وراه شتي من تيكونوا هما حدايا هنا راه تيباتوا عندي، شنو فيها؟ قالت لي وبنت واش بغي اش بينك وبينها؟ قال لها بغي نتزوج بها وغنتزوج بها، هادشي اللي بغيت تعرفي. قالت لي غتزوج بها؟ قالت لي صافي سيك غتزوج بها، انا غنهز راسي ونمشي نمشي في حالاتي، نمشي للبلاد. قال لها سيري للبلاد. شادو من هنا لهنا، هزت المراة حوايجها، ساقت بنتها، خلات لي الدري تما، مشات للبلاد. ودابا الدري راه ولا عنده شي 16 عام، البنت راه ولا عندها تقريبا شي 14 عام، عاد هما تخلق لهم هذا المشكل، عاد تخلق هذا المشكل، عاد هو فكر يتزوج، عاد هو بانت ليه بنت بوج مع العطار اللي معاه في السوق اللي هو تيدفع لهم الجملة، عاد بانت ليه واتفق مع ذاك السيد، لان كما قالوا الاخوان قال لك راه كانوا تيشربوا هو وياه، اتفقوا يمكن شي جلسه ديال الشراب، وقال لي انا بغيت بنتك، قال لي انا بغيت بنتك، وديك المراة شتي انا ما عنديش معاها، وجاب لي الوالد وتصيدت فيها وما تتفاهمش وما تديرش وكذا وكذا، واتفقوا وبداو في هذا الشيء هذا. والمراة من ساقط اخبار قالها على ولدها، هزت الضربة ومشات سرغنا، مشات لسرغنا، بقات تما واحد المدة، جاب باها وجاو عائلتها وداك الشيء تيديروا معاه l'amiable، حلوا معاه المشكل كذا، هو تيقول ما شوفوا وبغات تسكن، ها هي ساكنة في دارها ما خاصها حتى شي حاجة، ها هي وبنتها، ياك الدري معايا في الخدمة، ياك تنخلص ليهم، ياك تندير لهم، وبغي نتزوج عباد الله، وانا عطانا اربعة، وانا قلت لهم غا جوج، غا هذه والاخرى، وهذه كبرت وهذه دايرة، وانا فاعله وانا بغيت نتزوج وانا كذا، واللي عطاه الله مع البنت عطاه، وانا صافي راه اتفقنا وراه درنا ودرنا. قالوا له سيدي اتفقوا واحد الاتفاق، قالت لهم الا غيتزوجها ما تسكنش معايا، انا ما تسكنش معايا، ما تسكنش معاك، ما تسكنش معاك. فعلا ما سكناش معاها، تزوج بها وما سكناش معاها، وخدا واحد الدار عند داك العطار كان تيحط فيها غير السلعة، داك العطار الاخر تيحط فيها غير السلعة، نسيبو ولا نسيبو، خواوها من السلعة وصبغوها وقادوها وسكن فيها وخلى فيها هذيك السيدة. وبدا هو تصلح ذات البينة بيناتهم، اي ولا في العيد تيمشي يجيب ديك مرته الجديدة عند القديمة، عرفوا بعضياتهم في المناسبة تيدي هذه كذا. كان واحد الموسم كما تيقول واحد السيد كان قريب لهم واحد الموسم، تيديهم من ذاك الموسم تما تيدير كيطون كما تيديروه الناس، وتيدي العيلات بجوج قديمة وجديدة، او تيتقاربوا بعضياتهم. هذيك الجديدة حملات وولدات، ولدات ولد جالسة في دارها. الاخر راه تعرفوا دابا مع المراة الجديدة راه تيجي عند القديمة يبات في واحد الليلة، ولكن تيمشي عند الاخرى تيبات واحد السيمانة، عاود تيجي عند الليلة، عاود يبات الاخرى 10 ايام. هذيك الا بات واحد الليلة تيقول لها غنمشيو عند ديك خايتي نسكتو نديرو خاطرها ونعطيوها المصروف ونعطيوها داكشي، وعند اخرى تيبات 10 ايام وتيقول الاخرى قولي الله يحسن العون، واش انا كرهت نمخو، واش صحابي كان وراه حنا في الوقت نعزو في الكاميو، صحابي كانت تيما عندها كاس تما ولا وتا هي نمشي غنطلع عليها وصافي. اذن هادي اللي المشكل اللي تيوقع ديما، الراجل اللي عنده جوج عيالات، الراجل اللي عنده جوج عيالات او عنده ثلاثة عيالات، راه هذا هو المشكل. اما ان يكون ديكتاتورا، خصو يكون في دار وحده، خصو يكون ديكتاتور، خصو يكون ذاك الرئيس ديال كوريا الشمالية بحال هكاك صافي، بحال كوريا الشمالية اللي دار يتيري فيه. خصو يكون ديكتاتور اذا كان عنده عيال في الدار، يكون بحال بكري. بكري انا تنعقل والله يرحمه جدي الله يرحمه بات الوالدة ديالي، وكنا في الصيف تنقراو، وفي الصيف تيدوني للبلاد، وكانت عندي احسن ما تنتمنى في حياتي هي النهار اللي تنتحروا وتيقول لي يلاه راه امي تتقول راه نمشيو للبلاد. تمشي للبلاد تيدير لي البريانتي تنشط هكا، تدير واحد القميجه السبرديله وتنبقى غادي للبلاد غادي، وداك الكار غادي وتنطل تنشوف حاجة بحاجة. وهي شحال كانت ديك الساعة البلاد؟ شي 60 كيلومتر كانت تتبان لي، عرفتي شحال بعيدة البلاد. كانت تتبان حنا في صغرنا وكنا تنمشيو ديك الذكريات. ومنها نقول لكم واحد الذكرى واخا زوينة قبيحة باقا عندي واحد التقيبه كانت عندي هنا ومشات، ما بقاش عندي هنايا بكري، ما بقاش كنت نقيسها بيديا هنا. واحد المرة مشينا للبلاد مع الوالدة، كان الصيف، ومشينا للبلاد في طاكسي، ما مشيناش في الكار، مشينا في طاكسي، دوك الطاكسيات الكبار اللي كانوا بكري. وانا بقيت تنطلب الوالدة باش نجلس حدا الشرجم. المهم اربعة الناس يكونوا اللور، كانت واحد الاخت ديالي وكانت الوالدة وكنت انا. وانا بقات بلاصة هنايا، ومول الطاكسي تيقول لي الله غادي كذا اللي غادي كذا غادي، وانا خرجت برا وقالت لي الوالدة طلع، قلت لها لا بغيت نجلس من جهة الدجاجة. واحد خينا لابس واحد الجلابه ديال ديك الجلابه الصوف الدرعه، ديك الجلابه ديال الدرعه وغليظ، وقال لك ادخل اولدي ادخل. قلت له لا بغيت نجلس حدا الدجاجة، قال لي ادخل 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 لداخل، ادخل اولدي لداخل. هو يدخلني، وذاك الراجل زمتني زعما يلاه تندير تنشوف هكا، والله ما بغات تنسى ليا، وتنشوف زعما بغيت نشوف الطبيعة وداك الشيء، تنشوف القدام تنديرها هو زامتني، وانا كنت حسن نشوف حدا الدجاج بحال الكار. والمصيبة الكحله ذاك الراجل بغى يهبط في واحد البلاصة قريبه لذاك الدوار ديال الوالدة اللي غادي ليه، وبغى يهبط وانا صحاب غنهبطوا كاملين، هو هبط وانا بغيت نتبعو، هو رد الباب بديك القوة ديال ربي طن، ضربتني ديك البواليزه طلع ضربتني لهنا، عرفتي دار الدمايات. مسكين ما بلاتي كذا طاطا ما طاطا. كانت حدا واحد البركة تما ولا دار ديال العروبية، طلبوها قال واحد المراة راني عافاك شوية د الماء، جابوا الماء بقات يغسل وجهي، قويميجه اللي عندي بيضة تعمرت بالدم، تنقول لهم شوفوا خميجتي فيها الدم، تيقول لي صافي دابا تصبن. هذا داروا لي التحميره من عند ديك المراة، وداروا لي واحد الزيت حزموا لي راسي، داروا لي التحميره مع شي طرف الحامض، وكملت بها الطريق حتى مشيت للعروبيه. وبقى فيه الحال تيسلموا عليا، كانت تيعنقوني غير تيسلموا تيقول لي مالو، تيقول راه ضربوا في الطاكسي، مالو ضربوا في الطاكسي. ودوزت ديك العطلة خايبة، لان ديك الساعة ما كان ال antibiotique ولا مولاي بي، زرقت لي عينيا وشاداني ولا تجيني الدوخه ومسقي ليا داكشي. داك الصيف كنت في الصيف دوزته. جدي كما قلت لكم جدي في البلاد الله يرحمه، وكان راجل فقيه، وكان قابل واحد الجامع وكان تيصلي به. الفقهاء ديال بكري الله يرحمهم، الفقهاء اللي كانوا عايشين من ديك الاربعيه والحديه، ديك اللي كنا تنعطيو، ديك اللي تيعطيو الدراري كنا تنعطيوهم. حتى حنا كانت والدينا تيخلصوا علينا 4 ريال، 4 ريال كانت فيها النجمة ديال المغرب 4 ريال، كانت تيخلصوها نهار الاربعيه والحديه، الاربعة والحد تيخلصوها. وكانوا هذوك الفقهاء كما كان هاد جدي تيخيطوا الجلالب الناس ديال القبيلة، حتى هنا كانوا الطلبة تيخلصوا، وكانوا تيداويو. راه قلت لكم واحد النهار تيداويو بالقلم، تيجيبوا واحد مريض وتيدخلوه كما كنا حنا تنمرضوا، تشدنا السخانه ولا اي حاجة، ما كناش تنقولوا عيطوا للطبيب ولا كذا، جيبوا الفقيه. وكان تيدخل عندنا الفقيه للدار وحنا تنتسناو فيه، وتيجيب مسكين داك القلم، وتيجيب داك الكاغيط ديال السكر بالسكر زرق، وتيدينا وتعلقنا واحد الحجاب هنا، وتيشربوا لنا شي حاجة في واحد الزليفه، وكان تيجيب الله التيسير، وكنا تنصحوا لاباس. وكانوا الناس شي دري الا كان مريض مركباه مو ولا غادي بالزنقه، تيقول للناس ودي عند الفقيه يكتب ليه بعدا. كانت ثقة كبيرة في الطلبة، وكان دوك الطلبة عندهم الايمان الحقيقي، الطلبة اللي كانوا محترمين، وكنا تنقدروهم وتيقدروهم والدينا. هاد جدي كانوا عنده جوج عيالات، وكان هادو الجوج عيالات من تمشيو تما الله يرحمهم مساكن، وكان هو عنده واحد البيت موقر ذاك البيت، وما كان تيدخل حتى شي واحد ذاك البيت، تينعس فيه هو، فيه الكتوبه، فيه القران ديالو، فيه داك الشيء ديالو كلشي. وكنت انا وحدي اللي عندي الحرية تندخل وتناكل معاه، ما تنبغي ناكل عيطوا ليه، حيت انا زعما ولد بنتو اللي جا من المدينة كنت عزيز عليه، وتيبقى يضحك معايا وتنبقى نعاود ليه على كذا ونعاود ليه على كذا على المدينة. وكان تنجلس معاه، وكان عنده، كان غليظ الله يرحمه، كان عنده واحد السنطه الجلد كبيرة باقي عاقل عليها، وهذوك جوج عيالات عنده كانوا تما مقابلين البهايم، مقابلين الماكلة، مقابلين داكشي. وكان من تيطلع ليه الدم تيخرج ديك السنطه تيجبدها، تيسلخ هذه طاف طاف، حتى واحد ما يقد يفك، تيمشي للاخرى تيتناقشوا بعضياتهم اجي هنا طاف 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 تيعطيهم. باش قلت لكم اللي بغى يدير جوج عيالات خصو يكون بحال هكا، خصو يكون ديكتاتور وما يميلش لهاد الجي ولا هاد الجي، حيت هذوك في ذاك الوقت ما كانوش تيميلوا، عنده جوج عيالات في الدوار، جوج عيالات، هذيك حقها وهذيك حقها، ان تعديلوا، هذوك الناس كانوا يعدلون، ولكن مع الصرامه ومع الجبروت ديالهم، مع لا كلمة فوق كلمتهم. اذا العيالات ما تيقدوا شيء، دير لي داري، سكنني بوحدي، تبعدني منها، ما كانش هاد الهضرة هذه. اليوم ولا هاد الشيء هذا. هنا هذيك المراة كما قلنا بقات عايشه بوحدها، الاخرى عايشه بوحدها، هو تيربق بيناتهم. هذيك ولدات ولد، مرة جديدة، دوزت واحد الوقت حملات، من حملات بالبنت الثانية، راه العلاقات قادت ما بين العائلات بجوج، تجي عندها تتهضر ليها كذا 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 كذا. الولد الاول تولد في الدار، اي القابلة جات للدار، تعرفوا القابلات اللي كانوا بكري، امي فلانه ولا امي فلانه، معروفين قابلات، كانوا تجي للدار. البنت الثانية داوها للمستشفى، المستعجلات. في المستعجلات يا ربي، في maternité داوها باش تولد في قسم الولادة. قسم الولادة تعرف اليوم العائلات تيدخلوا في الصباح تتولد، تيقدوا يجيبوها للعشيه ولا لا غدا تيجيبوها. ان الطب زاد قدام، تقدمنا في الطب، مابقاش مشاكل. ولكن البكري كانوا العائلات تيديهم لقسم الولادة، وهادشي عشناه في المستشفى اللي كان عندنا في المدينة ديالنا، قسم الولادة. كانوا بكري انا تنعقل العائلات تيتعطلوا، تيبقاو 3 ايام 4 ايام هما في الولادة. اليوم بكري كان الراجل يتهرس، اليوم الراجل يتهرس مرجو تيديوه المستشفى، تيبقى يديروا ليه القبص، يديروا كذا، من كما كانت التهريسه تيدير واحد 10 ايام من تحت، مثلا 3 ايام يخرج، 4 ايام يخرج، 10 ايام يخرج، قليل اللي تيبقى شهر شهرين، تيكون شي كسور خطيرة بزاف تيتعطل شي شوية. ولكن بكري وكنتي تتلقى الراجل مهرس من رجليه وتبقى في المستشفى واحد المدة، خصو حتى يخرج، تيحيد القبص، تيبقى غادي على رجليه، غادي في الزنقة. هاد المراة هادي مشات تولد في المستشفى، بقات تما واحد 4 ايام وهي في المستشفى، يمكن كانوا عندها شي مشاكل. شكون اللي كان تيزورها؟ كانت تزورها مرتو القديمة، كانت تمشي عنده هو ومرتو القديمة، تيديو لها ماكله، يديو لها، وباها تيجي بعض المرات تيدي لها ديك 4 ايام. ولدات بنت وجات لدارها. لما جابوها لدارها جات مريضه، وجات مريضه بزاف، وكانت تترد كما تيقولوا، تترد بزاف، ومرأة عند نفسها. عاود السيد الزوج داها للمستشفى، المستشفى عجبو من الحالة ديالها كما تيقولوا، وقال خصها تنعس عاوتاني في المستشفى. نعسات في المستشفى وهي نفسها وماتت، ماتت. كيفاش ماتت؟ حتى واحد ما عرف. والله يمكن ذاك الوقت ما دارش لها l'autopsie، ماتت نفسها، ماتت صافي، دازت الكلام. الراجل تيقول شنو سببها؟ شنو كانت تيدو لها في الماكلة؟ حتى واحد ما تهم شي حد. ربما كان شي ناس تيقولوا وضرتها، ضرتها راه من هي اللي جابتها في السبيطار وجابتها فاش ولات نافسه، ضرتها عطاتها شي حاجة، يمكن ما عرفت. ولكن المراة ماتت، ما ان باقا صحيحه، باقا صغيرة، والبنية بقات عايشه، بقات عايشه البنية. هنا بات البنت اللي ماتت، العطار اللي قلت لكم، قال لها ودي دابا الدري ولدك كان تيخدم معاك وهذا، ودابا البنية هذه الدري الاخر راه كاين، اعطيني هاد البنية واعطيني الوليد ولاد بنتي يعيشوا معايا، انا كاين غانا والدار هنا، وعندي هنا اللي مقابلني وتيخدم ليا وداك الشيء، وتعرف العطريه يعمروا على بنتي وداك الشيء. اما المراة الاولى ديالك راه عايشه، راه كذا، راه مولفه تيجيو عند عائلتها. خداو البنية اللي تولدات، خداو الولد وداه جدهم بات المرحومة، بقاو عايشين. الاخر كمل حياته هادي، تيمشي خدمته، الله يرحم فلانه، الله يرحم فلانه، الله يعظم اجرك، الله يعظم اجرك. بقى دوز واحد عام ونص، ولكن داك العطار نسيبو عنده بنته وحده اخرى عنده. وهنا اتفق معاه، قال لي ودي انا غناخد خط المرحومة بنتك اللي باقا ما مزوجاش، غادي ناخدها، وهي كانت شوية كبيرة في العمر كما تيقولوا. قال لي غناخدها. هاد بنتو كانت خدامه في واحد المعمل ديال تيصوب داك المصبرات ديال الخضرة، تيديرهم في الحكاك تيصدروهم. خدامه في داك المعمل، كبرت شوية في العمر، ما تزوجتش، كانت عازبه، وكانت تخدم وتمشي تجي تمشي وتجي عادية. الاخر من جا قال لي اعطيني بنتك الاخرى، هي اللي غتقابل ليا ولادي الايتام بجوج، وبنت كما كان غتحن عليهم لانهم ولاد اختها، وغتحن عليهم وكذا وكذا. وتم الاتفاق على ذلك. عاوتاني جا مرة اخرى وصرح المراة، قال لها شوفي انا غناخذ اختها، ما غنبقاش بلا زواج. هاد المرة الثانية عاوتاني نوضات معاه واحد الفضيحة، صافي ياك خليتك تزوجتي، ياك ولدتي، ياك درتي ما هذا ما هذا، لا صراخنا. عاوتاني مشى للصراخنا، عاوتاني دخلوا في المفاوضات، دخلوا من هنا لهنا ورجعوا. هاد المسطره وهاد القضية هادي لانهم هاد الناس تنعرفهم وقصتهم كانت مشيوعه معروفة، القصة ديالهم هادي تنعاود لكم كانت معروفة. وشكون اللي ذكرني فيها باش نقولها لكم؟ هو الشخص اللي تبين بانه مجرم في هاد القضية هادي ودار جريمة، واللي بقى في هاد المدينة عندنا حتى نعاود لكم في الاخر المصير ديالو اش غيوقع ليه. ما نغلطكمش، نخليكم معايا. تزوج ختها وسكنها في الدار اللي كانت ساكنة فيها ختها، وهي ورثت ختها بديك، بحال ورثت ختها بديك الدار وحوايجها وكوزينتها وداك الشيء، كلشي بقى ليها وداك الشيء، وبقى عايش معاها. تزوجها، ولكن هذيك واخا هي تزوجات وكانت في ذاك المعمل خدامه، وكان عندك بحال نقولوا grade في ذاك المعمل، بحال كابرانه هي على البنات وداك الشيء، وكانت تخلص مزيان. واتفقت معها قالت لي شوف انا ربيت الدراري وكذا، وامي راه معايا وكذا وكذا وكذا، وندخل شي وحده خدام عندي في الدار، كاين خدامه في ذاك المعمل، نبقى خدامه في ذاك المعمل، ما نحيدش من ذاك المعمل. قال لها واخا. دوز معاها 8 شهور من بعد الزواج، امور هادئة. هي هاد البنت هادي كان في الاحساس ديالها يمكن كانت تتوجه التهمة ديال الموت ديال اختها، تتوجه لضرتها، تتقول ربما هذيك هي اللي كانت تقولها لهم كما تيقولوا هما بعد الجلسات، تتقول لهم انا والله اللي خرجت على اختي هي ضرتها. لما تزوجها المعني بالامر قطعات مع ديك ضرتها، قطعات مع ضرت اختها اللي ولات ضرتها، ما بقاش تهضر معاها، ما تمشيش عندها وما تقبلش في دارها. 8 شهور من نهار تزوجت ما تبغاش تجي عندها، تتقول لي هذيك ما تقربش عندي، ضرتك ما تقربش عندي. تمشي للخدمة وتتجي، تتمشي الخدمة بالطوموبيل ديال الخدمة، تتهز بزاف الخدامة وتحطها، وتتمشي تقريبا واحد 800 متر في واحد المسلك، طريق مسلك خالية، تمشي وتمشي للدار، عاوتاني الصباح تتركب تمشي تخرج. داك المسلك تيدوزو كاع الناس كلهم تيدوزو منه. واحد النهار كانت الجمعة، هي ديك الجمعة كانت عندها ما غتخدمش، مشات للخدمة، خدمت حتى قربت صلاة الجمعة وجات في حالتها، وجات في الطوموبيل اللي تدوز بعض البنات، حيت تدي داك المعمل فيه بزاف البنات تديهم الجمعة، ونزات وبقات غاده. وقفوا عليها واحد جوج triporteurs، هاد الجوج. دوبلوها حسب ما تيقول واحد الشاهد. واحد الشاهد تما عنده شي فصه تما، كان فصه تيحيد الفصه حيت ديك البلاصة خالية فيها شوية فلاحة وداك الشيء، كاين شي فصه تيحيدها. داك السيد تيقول شاف البنت من كانت هابطة، لان كانت الدنيا خاوية مع الجماعة مع الظهر، الناس المساجد وداك الشيء، تعرف الجمعة في الظهر تتخوى الدنيا في البوادي وفي المدن، تعرفوا الناس تيمشيو للجامع وداك الشيء. قال لك تيشوف الطوموبيل حطات البنت، تيشوف البنت دايزه هابطة، تيشوف جوج على triporteur، وكانوا يلاه بانوا les triporteurs في المغرب، تيشوف جوج على triporteur، اذا ما كاينش بزاف، كاين غير جوج، كاين غير غيكون واحد ولا جوج في ديك القبيلة، في ديك الحومه، في ديك الزنقة. تيشوف واحد triporteur دايز راكبين فيه جوج، تيقول triporteur زرق، تيقول عنده واحد الحديد، داك الحديد باش يدور ال bâche، ولكن ما كاينش ال bâche، غير الحديد راكب اللور. تيقول واحد صايقو وواحد راكب بجنبو، تيقول فاتوا البنت بجوج، وتيقول وقفوا واحد الوقفة شتهم تفاتوها وتيصوبوا الموتور، وقع لهم موتور، وقع ليه شي panne. تيقول البنت بقات غادا مقربة حداهم، تيقول واحد الوقت تيشوف هو سمع واحد الغوته دار، تيشوف هذوك اللي في الموتور جبدوا، تيقول انا شفتهم عن بعد جبدوا حديد ولا مواس مع داكشي، بقاو تيضربوا في ديك البنت ودفعوها في ال fossé، وتكاو عليها، طاحوا عليها في واحد ال fossé تما، وركبوا على الموتور رجعوا لطريقهم ودازوا. هو بدا تيغوت، هو راجل كبير، تيقول الشاهد بديت تنغوتها ولاد الحرام ولاد الحرام، وبقى غادي تيجري بداك ال faux ديالو تيجري، ولكن هما مشاو طاروا. تعلم الامن، مع ان المنطقة تما كانت عاد دخلت عند في النفوذ ديال الامن الوطني، كانت من الضاحية ديال المدينة، من الجناب ديال المدينة، باقي الناس ديال البهيم تما، كاين اللي باقي عنده شي فليحه، باقي داكشي، ولكن دخلت في النفوذ ديال الامن الوطني. دخلوا مشاو لبوسعيد المكان، لقاو السيدة مقتوله، مضروبة ضربا مبرحا، مضروبة راسها، مضروبة العنقه، مضروبة اي اللي ضربوها بشي حاجة كبيرة وماضيه، كما قالوا ذاك الراجل، قال بالله على الشواق راسي تشوف الشواق اللي ضربوها وماتت. تيقول الموتور زرق، تيقول عنده الحديد ديال ال bâche، تيقول جوج الناس، تيقول شي شاهد اخر غيقول شي حاجة، شي شاهد، كاين شي شهود بداو غير تيجيبوا من الريوس، سمعوا داك الراجل قال موتور زرق، شفنا واحد موتور زرق، كاين شكون هما؟ دازوا عندنا تيجريو، شكون هما؟ وتيقول السيد بانه لما هربوا ما مشاوش للطريق الرئيسية اللي غيدوز منها الطوموبيلات، مشاو مع الطريق الحراتيه، تيقول تعرف الطريق الحراتيه اللي وسط الحرث، بقاو غاديين مع الطريق الحراتيه، ما طلعوش الطريق، يمكن طلعوا لها من بعد. شكون البنت اللي ماتت؟ هي البنت ديالنا، هي مرت العطار ديالنا اللي تيهمنا، هي الزوجة الجديدة ديالو، هي اللي بقات شاده في الخدمة ديالها، هي البنت اللي ماتت، هي البنت اللي تقتلات. البحث شكون هذا اللي قتلها؟ الشاهد كاين، خصنا الموتور، خصنا الموتور. بقاو تيبحثوا من هنا لهنا، تيبحثوا توصلوا لواحد القضية بانه في ديك المنطقة كاينين اربعة الموتورات، ديك المنطقة اللي هما des triporteurs. واش شي واحد من دوك اربعة الموتورات ولا شي واحد خارج من شي مدينة ولا شي حاجة؟ ما يمكنش شيء. وصل البحث ديال البوليس بانه ولد المراة الاولى، ولد المراة الاولى اللي تيخدم مع باه، مع العطار، عنده واحد صاحبو عنده triporteur، تيقصر هو وياه، تيكميو الحشيش هو وياه، معروف تما، بعض المرات تيجي عندهم ما تيجي عندهم، تيدخل عندهم للدار ما تدخل عندهم للدار. كان البحث ساهل. مشاو البوليس عند داك ولدو، قال لي صاحبك مول ال triporteur فين هو؟ وديما تيجي عندكم، ديما داخل عندكم، ديما. قال لي ما انا كاين، ولكن هذاك عنده triporteur احمر وعنده ال bâche، وهذا اللي تيقولوا قتلها راه عنده triporteur زرق. قال لي ورينا بهذا ال triporteur، ها صاحبك triporteur اللي عنده زرق، حنا بغينا زرق. قال لي ما عنده احمر. قال لي بغا وريه لينا شكون هو. الناس تيعرفوه، هذاك تيجي عندهم واحد خيله، واحد الزوفري تيجي عندهم تما للدار، تيجي مرة للدار وداك الشيء عند صاحبو. سهل القضية. مشاو جابوه هذاك السيد وراهم جابوه، تيشوفوا بان الصباغه جديدة، تيشوفوا داك خينا في يدو الصباغه، في يدو صباغه، اي صباغ الموتور بيدو، اي واخا غسل يدو باقي شي traces في الضفار لاصقين ديال الصباغه. انت اللي صبغتي الموتور، هذا هو الموتور ديالك، ايه انت اللي صبغتيه. صبغتو كيفاش كان اللون ديالو؟ كان اللون ديالو زرق وزدت عاودتو بالزرق. تلقاو ال bâche مجموع في واحد البلاصة. علاش حيدتي هاد ال bâche من الموتور؟ غا حيدتو. علاش حيدتي ال bâche من الموتور وانت تتهز بين السلعة، تهز بين البلايص ودير فيه كراسة اللور تيجلسوا الناس؟ علاش حيدتي لي ال bâche؟ شحال هادي باش حيدتي ال bâche؟ شحال هادي؟ هذيك خينا ساكن غير مع مو، جبدوا مو تيبحثوا معاها، مرا عندها غوغود، قالت لهم راه هادي واحد 4 ايام صبغ الموتور وداك ال bâche حيدو. قلت له ودي اش غتحيدو؟ قال لي غنخليه هنايا غنحيدو. قلبوا الدار ديالو تلقاو فيها جوج زبارات، جوج ديال الزبارات مخبين في واحد الجهة تحت واحد الشوك، لان عنده هذاك الدري ديال البراكه مخبين تما. جوج زبارات تلقاو فيهم اثار ديال الدم، لقاو ليه القبض وداوه، بداو تيتحاسبوا معاه هو وصاحبو. قضية سهلة، انت غتصبغ موتور على غفلة ولا كذا والصباغه باقا في يدك، والاخر تيقول لهم راه كان الموتور عنده واحد صاحبي عنده موتور احمر. الناس زعما تيفكروا اي زعما انهم اتفقوا باش غادي يقتلوا هذيك السيدة. قال لي مشيو موتورك، ولكن باش ما يعرفنا حد نبدلوا ليه الصباغه ونحيدوا ليه ال bâche باش ما نتعرفوش. في الاعتراف ديالهم تيقول فعلا حنا قتلنا هاد السيدة هادي. ولد العطار كبير ولدهم المراة الاولى اللي قلت لكم، تيقول انا امي اللي قالت لي هذيك تموت والسلام، هذيك ما تبقاش حيه صافي، اللي وسعنا الاولى راها ماتت، هذه ما تبقاش. شوف كي دير ليها. تيقول بانه تم اتفاق ما بين هذيك المراة وولدها وداك خينا تيجي عندهم، وداك خينا اللي تيجي عندهم. علاش تيجي عندهم؟ ماشي غير مصاحب مع ولدها، عندها واحد اختها هي كانت جات من الصراغنه جلست معاها، وداك خينا بغا ديك ختها، وديك ختها ما بغاتوش، ولكن ديك المراة قالت ليه ولا علي غير صبر، غير عدي معاها كذا كذا حتى ترطب على خاطرها ونجوجها لك. وجاتها مناسبة باش تقول ليه شوف هذه راه حسبها مراتك ولكن الاخرى ما تعيش. شوف كي ديروا لها، تلقاو لي عطاو البوا دقه واحدة. وتم الاتفاق ما بينهم مع الام وولدها وداك الطرف الاخر، وتاكد بان المراة داخله في l'affaire، هي اللي قالت لهم سيروا. هذا غواتو بالبنت اللي عندها بختها، قالت لي هذه خوضها وكذا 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 وانا غندوزها لك وكذا وكذا، وان البنت تيقول هو ما بغاتوش، ولكن تقول لي احسبها عليا انا، ولا تيجي عندهم ديما، تيجي عندهم ديما. وولدها قالت لي راه غنعيشوا المشاكل اللي عشنا مع الاولى، وراه هذا غتولديه حتى هي، والورث ديالك غيمشي لك وغيدير لك وغيدير لك، وعمراتهم بجوج. اتفقوا ديك الخطة اللي داروا، تلقاو البنت مسكينه جاية من تماره هابطة في يوم الجمعة، وتلقاو لها وعرفوا ديك الطريق خالية وضربوها، وتعترفوا بانهم كانوا مغطين وجههم، وجابوا لي cagoule باش مغطين وجههم، داروا واحد حطوا على وجههم باش كانوا مغطين وجههم، حيت واحد السيد تيقول انا دازو قدامي ناس بالموتور غادي مجهد وجوههم مغطيين، تيقول ما عرفهمش شكون. في البحث ديالهم كانوا تيبحثوا porte à porte ديك الجهة، تيبحثوا البوليس، غطاو وجههم، تلقاو البنت قتلوها. شكون بيدافع من؟ بيدافع من ديك المراة، ديك المراة ولا بغى يتسلط ليها باش يعاود يتزوج مرة اخرى، كيما ما تسلطش ليها الاولى. ولا يستبعد، لا يستبعد بانه ربما ديك المراة ما داش مسكين l'autopsie الاولى اللي ولداتو ماتت، ربما حتى هي مشات مسمومة ولا مشات مقتوله من طرف الضره ديالها. هنا غنقول واحد الهضرة، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش امراة في الدنيا يتزوج على راجلها وتقبل. خاطر الهضرة لا، شي وحده تتزوج على راجلها تقول لك دابا انا راجلي مزوج، ولكن زعما مراتو بحال اختي، بحال اختي، حنا خواتات بجوج، تيبغيني وتيبغيها وتتجي عندي وكبرت لها ولادها. داكشي غير الهضرة. حتى راجل ما يبغي راجل يشرك لي مع مراته، حتى راجل ما يبغي شي راجل يشرك معاه المراة، impossible. كاين في واحد الدولة في اسيا، شي دولة ولا شي اقلية كاينه في اسيا، الخوت تيتزوجوا مراة وحده، قال لك باش ما يدخل حتى شي واحد في الورث ياخذوا من الاراضي ديالهم. الخوت تيتزوجوا مراة وحده، 3 4 تيتزوجوا مراة وحده. ما كاينش شي مراة تبغي مراة رجال يتزوج، ما كاينش، ولو تمرض وتهلك وتولي ديالها غير في الفراش، لا ما تتبغيش. راه ما يمكنش مراة ناعسه بدارها وعارفه راجلها راه مع المراة الاخرى، تحس بالكليل، راه مع اخرى، راه جالس معاها ولا يعلم الله، ما تتبغيش. وهذاك الشيء اللي وقع ديك السيدة الدرة ما حملتش الاولى، واش قتلتها؟ العلم لله، لان ما دارش لها autopsie كان دازت، والثانية ما لقات غير ولات تكلفوا بهذه المهمة، لان اخرى بعيدة منها ما قربتش لها، ما لقات الا ولدها وداك خينا اللي طامع في اختها باش تدفعوا من هذه الجريمة هذه. تقدموا كل شيء للمحكمة وتحكموا كاملين ب 30 عام، 30 سنة من السجن. هنا غنختم هاد الكلام ديالي بما قلته سابقا. وقد ما لقى الواحد في دارو، وقد ما لقى الواحد في مراتو، اعطي لمراتك حقها، والمراة تعطي الراجل حقه، حقوقه في الدار، ماشي الدار في الورث، لا، حقوقه في دارو، يكون متع ومريح وهاني، وتبعد مرا من الصداع وتبعد من الغوات وقالوا لي وقالوا لك وسمعت عليك وداروا لي. والراجل يعطي لمرته حقها في دارها، تكون حتى هي عندها واحد السلطة. العدل يا صاحبي، خص يكون العدل في الدار، وتكون الحنانه وتكون المحبة ما بين الرجل ومراته، باش يبعدوا من هذه المدونة هذه اللي هي مدونة ديال تهم الاشقياء. القصة ديالنا انتم سمعتوها، نتمنى من الله تفيدكم وتعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله.